بدينا بدينا اخويا، بدينا. اللهم بارك. السلام عليكم الشباب، اللهم بارك. مرحبا بكم في ال vlog الشباب، مرحبا بكم في ال vlog. نتوما غتشوفوا مورا الكواليس. Allez، ارانا اخويا. تارا تارا تارا. واحد ال cartable راه تما، الله يحفظك حبيبه. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ كلشي بخير؟ PC ديالي تما، غير تما. Donc الشباب، كما كنت كنقول، حاولت انني نشوف شنو الحوايج اللي ما تذكروش او لا ما ديطاياوش مزيان واللي vraiment غتحتاجوهم باش démarrer وتبدا شي حاجه. و même temps حاولت حتى الدراري اللي هما شوية advanced نطلعوا معاهم شوية ال niveau، mais راه الاغلبية ديال ال présentation مديوره ليكم باش vraiment تشوف شنو كاين، واش كاين ما يدار في هذا ال e-commerce هذا. المهم، واحد شوية نانستاليو المسائل ونديماريو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أول حاجة غادي نتقدموا بواحد الشكر خاص للطاقم، هما الأولى اللي راه كتشوف العيا في عينيهم، كتشوفهم كيفاش مكرفسين معنا، وخاصة أننا حتى حنا كنتهاونوا في شي أمور. Donc واحد الشكر خاص لكاع الطاقم اللي واقف على هذا l'événement هذا. و bien sûr شكر خاص لل founders، هذه اهم حاجة اللي جمعونا هنايا. شكرا لزهير، شكرا لامين، هذا شكر خاص على هذا. Alors باش غادي نبداو، بالنسبة لل présentation ديالي اختاريت انني نحاول اول حاجة واهم حاجة نوصل لك غير كيفاش ان ممكن winning product واحد، vraiment product واحد، كيفاش ممكن يبدل حياتك، كيفاش ممكن product واحد يوصلك لديك ال résultat اللي بغيتي. هذه اول حاجة بغيت توصل ليها في هذه ال présentation، تامن بهذه القضية هذه. و je suis sûr انه بزاف ديال الدراري اللي هنا advanced راه product واحد هو اللي بدل لهم حياتهم، وذاك ال produit هو اللي كان اختارهم واحد الطريق اخرى في الحياة ديالهم. من بعد غنحاولوا نشوفوا كيفاش غتلقى هذا ال produit، والا لقيتي هذا ال produit كيفاش تتعامل معاه، واهم حاجة ال future اللي غادي خصك تكون حاطو قدام عينيك وتخدم عليه. Donc نبداو على بركة الله. Donc voilà، هذا هو ال planning بلا ما ندخلوا فيه en détail. يعني كله داير على هذا ال winning product دابا اللي هضرنا عليه، كيفاش تلقاه، شنو هو، شنو تافويدي، كيفاش تيستي، كيفاش تسكيلي، كيفاش هادشي كامل غادي نحاول ندوز عليه دقه بدقة ان شاء الله، ونتمنى ما نساوش شي حاجة. Donc شكون هو انس اوراغ؟ Ingénieur en informatique، هذه احسن حاجة كنعرف بها راسي، ingénieur en informatique. Donc ما غاديش نهضر غير على شنو خدمت وشنو كنخدم، ونحاول نبغي نعطيكم غير واحد نصيحة من هذا الشيء هذا. Donc اول حاجة كنت بديت بها، بديت بال risking، puisque انا كنت développeur. Donc كنت كنديفلوبي، كنت عندي licence في l'informatique وكان عزيز عليا langage Java. Donc كنت كنديفلوبي. من بعد كنت جاتني واحد l'idée وقلت هاد l'idée هي غادي تكون واتساب الجاية وهذا، وما كنتش عارف bien sûr. ديفلوبيتها، فاش فكرت كيفاش نحاول نحطها يعني في Google Play وهاد المسائل، تما اكتشفت المجال ديال ال reskin، bien sûr بسبب الدراري الحمد لله اللي ديك الساعة كانوا كيبارطاجيو، même si كانت المعلومة شوية قليله. وبديت ب les applications mobiles، خاصة ال reskin. خدمت في ال reskin تقريبا عام ونص، عام وشي 4 mois، المهم عام ونص تقريبا. دخلت 1500 درهم بالضبط هي اللي دخلت، ودخلتها في الشهر الاخر ديال ديك العام ونص. علاش؟ ماشي حيتاش ال domaine ما فيهش، ماشي حيت، بالعكس، ديك الساعة كانت فيه واحد l'opportunité كبيرة ومازال، غير ال mindset ديالي كان فيها مشكل كبير. Donc موراها automatiquement دزت لل dropshipping، اكتشفت ال dropshipping، دزت لل dropshipping. اول حاجة دزت ليها هي Facebook Ads. بقيت خدام Facebook Ads واحد المدة طويله. من بعد بداو كيبانوا ليا شي مشاكل في ال business، بداو كيبانوا ليا شي حوايج اللي ناقصين، مثلا شي حوايج خاصين. هنا بديت كنفكر، puisque développeur و même temps يعني marketeur، كنخدم ال marketing. بانوا لي des opportunités، وهذه هي اللي كنت قلت لكم على présentation ديال ايوب، حاولوا تركزوا معاها، لان انت ك marketeur كتعيش شي مشاكل في ال business ديالك، كتواجه شي مشاكل. هنا غادي تبدا تفكر في الحل ديالو، غادي تلقى الحل ديالو، واحسن حاجة هو ت partager داك الحل ديالو، ت build عليه واحد ال business ولا واحد ال idea وتشاركها مع الناس اخرين. هكا غادي تدخل الفلوس، هو انك تحل لهم داك المشكل. donc هنا بديت en même temps وانا كندير dropshipping، en même temps وانا كن développer some applications ديال ال SaaS، خاصة في Shopify. donc موراها بديت شوية كنحس براسي راني غادي مزيان في e-commerce dropshipping. هنا كنت طحت على واحد ال niche اللي كان زوين، كنت خدام فيه مزيان، كنت كندير ارقام زوينه، وبديت ديك الخدمة بحال كندير واحد dropshipping نقي. انا ديك الساعة على بالي انني راني كندير ال branding، ولكن ما كنتش عارف vraiment شنو هو ال branding. donc ما كنتش كندير ال branding، ولكن ديك الساعة كنت كنقول انني عندي brand. وهذه هي النقطة اللي كنت قلت لكم في الاول. حاول انك دابا انت جيتي لهنا كتقول انا غادي ندير ال e-commerce، غادي تلقى واحد ال produit، غتخرج من واحد ال profit، ولكن فكر ومن بعد غتلقى produit الثاني، الثالث، الرابع، الخامس. مزيان، هذه احسن حاجة وهذه هي الطريق، ولكن ديما فكر، قول واحد النهار غادي ندوز واحد ال niveau اللي يكون زوين، غادي ن builder واحد ال brand، غندير فيها واحد ال exit، غندير. هذه حاجة زوينه. انا كتبتها تما، même si انا ما كنتش كندير ال branding، ما كانش عندي brand، ولكن كنت كندير واحد dropshipping زوين ونقي، وكانت عندي ديما ديال ال vision. كنت ديما كنقلب ونخدم على des produits، ولكن ديما كانت عندي vision واحد النهار غادي ن builder واحد ال brand اللي غادي دير واحد l'impact كبير. mais المهم عوجنا الطريق. من بعد دزت Google Ads، من Facebook Ads ل Google Shopping. الا لاحظتوا هنايا تشوفوا بزاف ديال التنقيزات، كنقز من حاجة لحاجة لحاجة لحاجه. هاد النقطة هذه خرجت عليا بزاف، لان في هذا ال point هذا مثلا فاش دزت ل Google Shopping، هنا كنت كنعرف دراري كيديروا ارقام خيالية في ال reskin، vraiment ارقام خياليه. يعني مثلا تنقولوا واحد 3 K، 4 K per day profit، غادية stable وما مرتاح. زعما خونا ماشي كيدير شي effort كبير، ماشي team، هو بوحدو كيدير شي ارقام بحال هكا. علما انني يعني قبل كنت كنشوف داك ال reskin، وكنت هما جاو مورايا، تنقول واه كون هي بقيت صاحبي في هذا ال domaine، كون هي ما سمحتش فيه. هنا ما بغيتش حتى تطيح في هذا الغلط هذا، يعني اختار طريق وكمل فيها. ديك الساعة انا فاش بديت مثلا ال reskin كنت غادي مزيان، داك الاول كامل كان غير ما vraiment ماشي شي حاجة اللي هي sérieux، ماشي شي حاجة اللي هي ما كنتش كنخدم داك الساعات الكافيه ديال الخدمه. ولكن من بعد يعني دوك الشهور الاخرى فاش قلت دخل ديك 1500 درهم، تما كنت صافي شديت الطريق، وتما عاوتاني غيبان لي dropshipping، غيبان لي حلاوة ال dropshipping، غيبان لي كلشي هذا، وانا ن switch. وهذا من الاخطاء. ومن الاخطاء الثانيين اللي طحت فيهم هو switch من Facebook Ads ل Google Shopping، علما ان Google Shopping عطاني بزاف، لكن هذاك ال switch دار غلط. علاش؟ لانني طفيت Google Ads ودزت ل Google Shopping. هذا هو الغلط. فاش تكون واحد الحاجة خدامه لك وغاديه مزيان، ما تطفيهاش، خليها غاديه، زيد عليها الا كانت عندك ال capacité. ما عندكش، خليك تما، لان فاش كتركز في حاجة وحده، فين ما كان ال focus كاينين ال résultats. باش ما نطولوش بزاف في هذه النقاط، من بعد Google Shopping bien sûr sometimes شي وقيتات كيكونوا مزير. donc جات عاوتاني في واحد الوقيته كان Google Shopping مزير ديال بصح، وكنا بحال ديما تنقلبوا على ال méthode، ديما تنقلبوا كيفاش ندوزو GMC، ديما كنقلبوا على كيفاش. donc هذيك الخدمة ديال القلب على الثغرة ما كانتش عاجباني، كنت باغي ندير شي حاجة اللي هي stable. هنا غادي نكتشف COD في l'Afrique. COD في l'Afrique كيفاش اكتشفتو؟ كنت ديك الساعة كن partager واحد شوية معلومة كذا في انستغرام. هنا غادي يكون واحد، كنت كنخدم في واحد القهوة بزاف، غادي يكون واحد الصديق ديالنا اللي جا بحال هكا، شافني، عرفني، كل نهار كيسلم عليا. واحد الصباح جا ولقى راني كنتفرج في ستوريات ديال سيمو لايف. كان سيمو لايف وايدي يحيى دايرين واحد l'événement اللي دار اكثر من 500 K chiffre d'affaires في les 3 mois الاخرين، يكون invité لواحد l'événement دايرينو في اكادير. donc هنا مع جا عندي، قلت له انت خدام COD؟ قال لي، قلت له صافي you can، قلت له صافي انت شوف سير submit له. ما توقعتش، لانه هو قال لي كنبدا هذه 4 mois، يعني انت يلاه بديتي 4 شهور، 3 شهور، ما يمكنش تكون درتي فيها 500 مليون chiffre d'affaires، خاصة انا ك dropshipper ما كانتش عندي الفكرة كاع ديال ال COD. donc بصراحة بحال قلتها ليه غير ضحك، ما زعما ما كنتش كاع متوقعها، زعما ماشي قلتها ليه. زعما كنقول راه عنده امل. قلتها له وصافي، حيت جات في ال contexte. طلع في ساعة فرحان كيجري كدا، مشى جمع حساب، رجع عندي: خويا انس، راه كملت، راه جمعت ديك 3 mois derniers، جمعت كاع les stores، لقيت فيهم 500 K. كيفاش؟ قلت له صافي، هو صيفط لهم كذا. المهم صيفط لكم، عيطتوا ليه، جا حضر l'événement، تبارك الله عليكم. ولاني هنا بقيت كنتسائل، وانا شحال وانا تنخدم في هذا الشيء هذا وكذا وسنين هذه، يلاه بدا 4 mois، 3 mois التالية دار فيها 500 K. هنا تسويتشات القضيه. انا وانا نعيط لل partenaire ديالي السائل، قلت له: السائل، غادي تسد عليا دوك ستورات، تسد عليا داك ال dropshipping، اجي غادي نبداو واحد الصفحة جديده. هذه عاوتاني ماشي نقولوا من الاغلاط، ولكن المهم الحمد لله دابا راه مازال بين dropshipping و COD، ولكن مفوكسي بزاف في ال COD. Donc فاش بدينا في l'Afrique، تقريبا نقول لكم واحد l'expérience ديال عام ونص، ما كانتش ديك مزيانه، ماشي كاع داكشي اللي كنت سمعت. من بعد عاد فهمت بلي كاين شي حوايج اخرى مبدله. من بعد عاد يعني تعمقت شوية في ال COD، بديت كنلاحظ شي امور. Donc ال COD في l'Afrique اللي زوين فيه، زوين هذه القضية هذه ديال les chiffres، تبارك الله كيكونوا طالعين بواحد le minimum d'effort، ولكن profit هضره اخرى. Donc هنا ديماريت واحد digital products اللي كنت خدام عليهم en même temps مع ال COD في l'Afrique. ولكن من ال COD في l'Afrique، هنا غنكتشف ان ال COD في الخليج فيه داك المشكل اللي ناقص في l'Afrique، بان لي الحل ديالو في الخليج. Donc هنا بديت الخليج، و en même temps خدام على other markets اللي من بعد ان شاء الله غادي نقولهم لكم. وهذه هي شكون هو انس و l'expérience ديالي. شكرا شكرا، كتحرجوني الشباب. Donc اول حاجة بغيت بعدا نوضحها هي الاغلبية هنا راه vraiment انا تصدمت ملي جا بنادم سولني: خويا انس، واش ال e-commerce فيه الفلوس؟ او جاي من المغرب حتى لتايلاند، مخلص فلوس، مخلص événement، كتسول واش ال e-commerce فيه فلوس. Donc هنا دابا بغيت نوضح علاش vraiment produit واحد يقدر يبدل لك حياتك. غناخذ واحد exemple بسيط، vraiment بسيط. نقول واحد مثلا واحد produit كتسورسيه ب 4 حتى 7 دولار، كتسورسيه من الشينوا كذا، علما انه غادي تلقى قل. حنا غادي نديرو مثلا، نمشي معاك في هذا السيناريو، عندك winning product مثلا كتسورسيه بداك الثمن، غادي تبيعو في الخليج، مثلا السعوديه، غتبيعو بواحد 199 ريال سعودي وكثر، على حسب ال value اللي كيقدم داك ال produit. وكاين بزاف ديال الدراري هنا خدامين على produit ديال 3 دولار تيبيعوهم ب 80 دولار. هذه حقيقة مطلقه، علما انه دابا في هذه ال présentation غنحاول نركز مع GCC، غنهضر على GCC. كاع les markets زوينين، ومن بعد غادي نهضروا على la différence بيناتهم. Donc produit واحد الا كان مزيان، عادي انك دير فيه 100 lead حتى ل 500 lead per day في country وحده. كاينه ولا ما كايناش؟ عادي، ماشي شي حاجة extraordinaire. هذه كنهضروا عليها عادي. هذا الشيء تقدر ديرو ب source traffic وحده، يعني فيسبوك او لا تيك توك او لا. كاين دراري هنا كيديروا اكثر من هذه الارقام، وراه وراكم زهير باللي راه 1000 ممكنه، ماشي غير 100 ولا 500. حنا غنمشيو ديما مع العاديه. Donc عندك هنايا ستة ديال ال countries اللي كتخدم عليهم. Bien sûr ستة ماشي كاملين كيف كيف، من بعد غنشوفوا كل وحده والفرق بيناتهم، كل وحده وال potentiel ديالها، وغادي نناقشوا هذه الامور هذه. Donc عندك اكثر من ثلاثة ديال les sources traffic اللي خدامين، وعندك les méthodes ديالهم، عندك كلشي ديالهم. Donc ماشي كاين شي حاجة زعما اللي مخفية عليك. عندك سناب، عندك فيسبوك، عندك تيك توك، الى اخره. Donc الا جينا نشوفوا هادشي كامل، هاد ستة ديال الدول وهاد اكثر من ثلاثة ديال les sources traffic اللي هما يعني المعلومة ديالهم موجوده، يعني راه ممكن دير 1000 lead في النهار، produit واحد، facilement، الا خدمتي عليه في كاع الدول ولا خدمتي عليه في كاع les sources traffic. وراه شرح لكم السي زهير هادشي هذا ب les détails. Donc نقولوا ان عندك order واحد مثلا في ذاك ال produit كتربح فيه مثلا 15 دولار، علما ممكن تكون اكثر، ممكن تكون قل. نديرو حنا la moyenne ديال واحد 15 دولار، هادشي اللي كاين السي ديحيى. عندنا 1000 lead، نديرو حساب مثلا 60% conversion rate ولا delivery rate و 55% delivery rate. هادو هما les moyennes، وغادي نشوفوا من بعد d'après ال data اللي بارطاجاها معايا السي يحيى، نشوفوا ال data ديال. بزاف بزاف، سنين وسنين، ال conversion rate وال delivery rate في كل دوله، باش هكا تاخذ واحد l'idée، حتى الا بغيتي تبدا مثلا في الدولة ولا الدوله، تعرف la moyenne في هاد السنين كاملة شحال. donc عندك généralement بين 60% conversion rate، 55% delivery rate، غتكون عندك 330 تقريبا order per day delivered. donc الا ضربتي 330 ب 15 دولار، راه هي تقريبا 5 المليون في النهار ربح، هي تقريبا 150 مليون في الشهر، اللي هي تقريبا قربتي 2 المليون دولار profit produit واحد في العام. كاين بزاف الناس هنايا كنعرفوهم خدموا على produit اكثر من عام في الخليج، اكثر من عام ومازالين خدامين عليه. كاين دراري كذلك هنا سمعت القصة ديالهم ديال produit واحد مازال خدام عليه اليومين هذا، وبدل حياتهم هكا 180 درجه. هادشي كاين، وهادشي هو اللي بغيتك تحطو في بالك بلي راه هادشي كاين. نهار غتولي عندك هاد الفكرة وغتولي عندك هاد ال vision، تما غيتبدلوا كلشي، كاع les paramètres غادي يتبدلوا. donc شنو هما ال markets اللي كاينين في ال COD en général، ولا وكل واحد مثلا باش كيمتاز وباش نبدا؟ يعني كما كنعرفوا دابا، هادو هما تقريبا ال markets اللي هما مشهورين عندنا. غادي تلقى مثلا l'Europe، غادي تلقى GCC، غتلقى l'Afrique، المغرب، وغتلقى l'Asie، علما عندنا ماشي بزاف l'Asie، ما مشهورش عندنا حنايا بزاف، mais هادشي هذا كاين. وكاين دراري اخرين اللي كيخدموا على other markets اللي هما مخبيين. حتى هذه حاجة زوينه، لان واحد الحاجة اللي كان قال لي زوير هو حنا في ال community المغربية ديال الويب كنتبعوا داكشي اللي كاين. مثلا كتقال شي حاجه، كلشي كتلقاه كيدير ديك الحاجة بنفس الطريقه، بنفس كلشي، اللي مغير هو ال produit. تلقى هذا خدام على produit وهذا على، ولكن قليل الدراري اللي كتلقاهم كيديروا شي حاجة في شكل، فهمتي؟ قليل. وهنا ننصحك انك ملي تبدا، ماشي دابا، ملي تبدا تشوف واحد ال niveau اللي هو زوين، stabilisيتي شوية الامور، حاول تاخذ طريقك بوحدك، ما تحاولش تتبع، لان هادشي اللي واقع عندنا في الويب المغربي كيخلي كلشي كيامن، كيدير لك des limites في عقلك، ما كيخليكش تامن انه راه ممكن دير شي حوايج اللي ديالك بوحدك. وهذيك الطريق اللي الى من بعد كنقول ملي تكون تولي advanced، هذيك الطريق ديالك بوحدك راه هي اللي غادي تلقى فيها vraiment فلوس ديال بصح. donc بالنسبة لهاد ال markets هادو، d'après l'expérience ديالي، غادي ندير واحد الدورة خفيفة اليوم. غنبدا ب l'Afrique. l'Afrique زوينة بالنسبة لواحد مثلا عنده مع ال français، كما déjà هضرنا على هذا الموضوع، و بغى يشوف résultat في ساعه. يقدر مثلا ما عندوش expérience كبيره، يقدر مثلا ما مامنش، خاصة واحد ما مامنش، انا ننصحو يبدا ب l'Afrique، باش هكا واخا غادي يدير داكشي، غادي يخربق داكشي وغادي يحطو، غادي يتباع. هذا هو الزوين، هذا هو l'avantage في l'Afrique. in same time ما يعوجش على واحد ال profit كبير، مزيان فيها profit، كاين دراري كيديروا ارقام واعره، ما نكروش هذه القضية هذه، لكن ديما كنهضروا على شنو هو ال pourcentage ديال الدراري اللي كيديروا هذه الارقام الكبيرة في market و market. les barrières d'entrée ديالو هابطين، ولكن باش تمشي فيه ما عرفتش زعما limite، حتى حاجة ما عندها limite، ولكن شنو هو l'effort باش توصل ديك الحاجة الكبيرة ولا داك الجول؟ donc هذا بالنسبة ل l'Afrique. حنا المغاربة ما كنعتبروش راسنا في l'Afrique، ولكن المهم نهضروا على ال e-commerce local. فين هو سي مروان؟ سي مروان راه يكون déjà غادي يحدثكم على ال e-commerce local. ما عنديش فيه تجربه، لكن كنشوف فيه دراري كيديروا ارقام زوينه. بالنسبة لل COD في l'Europe، COD في l'Europe انا كيجيني زوين حتى هو، دير فيه ارقام زوينه، scalable، غير هو فيه compétition طالعه حتى هو. خصك vraiment دير واحد الخدمة زوينه، حيت هنا كت compéter مع الناس ديال dropshipping وكذلك الناس ديال ال COD، وخاصك vraiment تكون شوية حتى في ال ads ديالك، خاصك تكون techniquement مزيان باش دير فيها شي ارقام مزيانه. donc l'Asie صراحة ما عنديش فيها تجربه، ولكن كنسمع وكنشوف، وحتى السي زهير partagea معايا التجربة ديالو. l'Asie زوينه. Déjà سمعت واحد الدري خدام هنايا في تايلاند، خدام COD، كيدير ارقام واعره، ولكن خصك تنسى على داكشي اللي قريتي في المدرسة المغربيه. خصك هنا كاينه مدرسه اخرى في l'Asie، لان اصلا ما كاينش الدراري اللي كي partageيو على ال COD في l'Asie. و bien sûr كنساليو مع الخليج. الخليج اللي غنقول لكم انا صراحة علاش زوين الخليج، علاش كيعجبني الخليج. ال compétition فيه غير بيننا حنا العرب، وفينا حنا العرب غير المغاربه. لان في العرب راه المغاربة بزاف هما اللي خدامين، خاصة في الخليج، خاصة هاد les services هادو اللي فاتحين هاد ال plan. Donc compétition فيه هابطة بزاف. واخا كتسمع دابا عندنا سعودي في الخليج، سعودي في الخليج، سعودي في الخليج، هذا ما كيعنيش ان ال compétition طلعت. راه ما عمر المغاربة ما غادي، ماشي المغاربة واخا يخدموا كاملين ما غاديش يطلعوا ال compétition في شي بلاصه. ولكن فين كتطلع ال compétition؟ هي مثلا ملي كتقول لي شي دولة خدامين فيها الهنود، الشناوه، les Européens، les Américains، هذيك هي ال compétition طالعه. اما واحد الدولة اللي خدامين فيها غير العرب، ودول ماشي غير دوله، دول كتار اللي خدامين فيها غير العرب، راه ما compétition ما والو، ومازال تما بنادم كيبيع بالتخربيق، يعني خدمة والو، produit والو، وباقي كيبيع وكيدير profit زوين، زائد قدره شرائية طالعه، زائد potentiel كبير. Donc شنو هما الدول هادو اللي في ال GCC؟ شحال هي population، conversion rate، delivery rate، gadget، cosmétique؟ هذه درتها باش تاخذوا لها شي صوره ولا ت enregistrer يوها عندكم، غتحتاجوها ملي تبغيو تبداو. هاد ال data based على بزاف ديال ال orders، بزاف ديال ال sellers. ماشي ديال هاد ال data، هادي ديال السي يحيى، هو اللي partager ها معايا d'après سنين وسنين في ال COD. Donc نهضروا مثلا على السعوديه. ما غاديش نبقى ندخل في كل 55، نبقى نعاود لكم هذا السيناريو، راكم قريتوها وصورتوها. Donc كتلاحظ هنا ان السعودية شوية هابطة مقارنة مع الدول الاخرين. هذه هي اول ملاحظة في ال confirmation وفي ال delivery rate. كتلاحظ انهم que ce soit في ال gadget، que ce soit في ال cosmétique. ولكن ما تنساش ان السعودية فيها 36 مليون نسمه ديال البشر، والدول الاخرين واقيلا الا جمعتيهم كاملين ما غاديش يسواو حتى 20 مليون. هذه معلومة مزيانه خصك تاخذها في بالك. يعني انا كنقول لك ملي غتبدا خدام، généralement غدير بزاف ديال ال orders في السعوديه، هادشي في واحد ال niveau advanced على الدول الاخرين. لكن هاد القضية ديال ان فيها population كبيرة هي اللي خلات بزاف ديال الناس ولا بزاف ديال الحيتان الكبار ديال ال e-commerce في الخليج كيركزوا بزاف على السعوديه. Donc هنا الا كنتي انا يلاه بادي، نصيحة ليا بدا مثلا قطر، الكويت، دول اخرى اللي عادي. ماشي مثلا انا نقول لك واحد winning product، winning product مثلا غتخرج فيه مثلا في شي دولة من هذوك من غير السعوديه، غتخرج فيه مثلا نقولوا winning product عادي، نقولوا حتى انت ال skills ديالك في ال marketing عاديين، غتخرج فيه واحد 1500 حبه، 2000 حبه مثلا، غيطلع عليك ال cost شويه، غادي تعوج الدورة. لكن في السعودية هذاك اللي خرجتي فيه 2000 حبه، كنظن انه بنفس l'effort، بنفس الجهد، تقدر توصلها لواحد 8000 حبه، 7000 pièce، باش يطلع عليك شوية ال cost ودير ديك وتعوج، علما انه كاين اكثر. وشيراو معايا الدراري ارقام اللي تعجبت، ما سمعتهمش حتى في ال dropshipping. مثلا اللي قال لي السيمو انه produit واحد خرج فيه نص مليون حبه في السعوديه، في دولة واحدة في السعوديه. هنا كتعاود دير شوية ديال الحسابات وتفكر كيفاش، او 500 الف حبه راه شي حاجة تبارك الله اللي كبيره. Donc هذا بالنسبة لل confirmation او ديليفري. حاجة اخرى اللي غادي تلاحظ في هذا الطابلو هو ان بالنسبة لل cosmétique هابطة فيه شوية confirmation وال delivery rate مقارنة بال gadget. هذه حتى هي غتعطيك واحد الفكرة الا كنتي مبتدئ ولا الا كنتي expert. Donc الا كنتي مبتدئ انا ننصحك بدا بال gadget. Gadget غتعطيك واحد، المهم من بعد غنشوفوا شنو الفرق بين gadget وبين cosmétique. ياك ما كثرت عليكم النعاس؟ مزيان السيد يحيى. Donc شنو هو winning product خاصة في السعوديه؟ فاش تكون يلاه بادي، شنو تخدم، علاش تخدم، وفين تخدم، وكيفاش تخدم، وشنو هو هاد ال customer ديال customer الخليجي. Donc اول حاجه، شنو هو winning product في ال GCC market؟ الخليج نقدر نقول لك انا مثلا ال mindset ديالهم هما واحد الناس اللي كيشريو، كي spend يو من ناحية ديال الفلوس، كيشري، كي spend ي، كيقدر يشري شي حاجة تافهة كما كيشري شي حاجة مهمه، كيقدر مثلا يشري واحد الحاجة بلا ما يحقق فيها بزاف. بحال مثلا كنعقل في dropshipping مثلا خدمت على فرنسا، راه ما يمكنش، راه تيقرا ال produit ب les détails ديالو وتيقلب فين ما كان باش يقلب الا كاينه غير 10 ريال ناقصه يشريه من ديك البلاصة الاخرى وما يشريهش عندك. لكن مثلا في الخليج لا. يقدر يعجبو ال produit، يعجبو ال marketing ديالك، يعجبو ال produit، غادي يشري في البلاصه، غيعمر les informations، ما ينوضش يقلب في بلاصة اخرى، ما ينوضش يقلب عليه في امازون، ما ينوضش يقلب عليه. صافي عجبتي، غادي ينوض يشري. شنو هما ال criteria ديال winning product في COD؟ انا شخصيا كيجيني produit اللي كيخدموا actuellement واللي غادي يسهلوا عليك، خاصة بواحد ال marketing شوية ضعيف، بواحد الخدمة شوية ضعيفه، هما واحد les produits اللي كيكونوا extra. شنو هي extra؟ كيدير شي حاجة ماشي عاديه. وهادو هما les produits اللي كيحمقوا الخليجيين، كيعجبوا يمتلك شي حاجة اللي ماشي عاديه. وهادو هما les produits اللي خصك تركز عليهم en général في ال e-commerce. الا تحطيتي مثلا بين، غتعرفوا مثلا واحد ال pile مثلا كيشعل الضوء مجهد و pile عادي، في التالي فاش تقول له شنو كتبيع يقول لك pile. وايلي، واش pile تا هو تبيعو في ال e-commerce؟ لا، اش تبيع pile في ال e-commerce؟ ما عندها حتى معنى. ولكن pile مجهد ما غاديش يلقى في شي بلاصة اخرى، كيضوي بزاف كي الشمس، donc هنا هذاك غادي يشري ويخلصك شحال ما بغيتي. هو فاش كتوريه شي حاجة اللي هي extra ماشي عاديه، صافي كسبتيه وفلوس درتيهم. غير vraiment ركز على هذه القضيه، ان ماشي شي حاجة اللي تكون normale. هو اصلا كيحس براسو ماشي عادي، donc خص تعطيه شي حاجة ديال المستوى ديالو. donc بالنسبة للناس اللي هما يلاه مبتدئين، انصحك فاش تكون يلاه بادي حاول انك ت éviter عليك واحد les produits اللي فيهم variantes، حيدهم عليك، زائد جوج les produits اللي هما ثقال. هاد الجوج هادو حاول ت éviter هم عليك. علاش؟ باش في الاول تبدا واحد البديه اللي هي شوية سموث، ما تقامش عليك مثلا stock بواحد الثمن اللي هو غالي بزاف وتقدر تجيب بزاف ديال les produits، لان الا كان غالي غادي تلقى راسك كتلعب في واحد ال shipping عاوتاني اللي غالي، وهذه صراحة ما كنصحش بها. donc حاول انك تركز على هاد جوج الحوايج في الاول، هذه غادي تعاونك بزاف انك تبيع في هذا ال market. donc هنا بغيت نناقش هذا الموضوع هذا ديال les types ديال les produits اللي كاينين، خاصة nutra cosmétique en général مع ال gadget. سمعتوا مثلا زهير كيهضر لكم على ال nutra، سمعتوا كيفاش تخدم على les produits cosmétiques، سمعتوا هادشي هذا، شفتوا ال niveau تبارك الله فين واصله انك تخدم على ال cosmétique. طلع كذلك زكريا، طلعوا الدراري اللي شرحوا لكم، راه vraiment مشاكل باش تخدم على ال cosmétique، ماشي حاجة سهله، ولكن فيه des avantages كبار. gadget حتى هو عنده des avantages، وانتم شفتوا غير ال confirmation rate وال delivery rate وعطاتكم فكره. شخصيا غادي ننصح واحد اللي هو يلاه بادي، بدا gadget، من بعد خدم على des produits gadget، من بعد دوز ال cosmétique. اولا gadget، علاش؟ لان فيه واحد ال cost اللي ولا فيه مثلا واحد ال résultat اللي stable. علاش؟ لان ما غاديش تلقى فيه مشاكل بزاف ديال السدان، ما غاديش تلقى فيه هذا الدق هذا ديال مع les plateformes ديال ال ads. هذه الحاجة الاولى. الحاجة الثانيه، بزاف الناس مع كيسمعوا ال cosmétique كيحسب لهم راه ما كاينش فلوس في ال gadget، وهذه فكرة غلطه وحيده من بالك. علاش؟ لان واحد اللي هو advanced sûrement غادي يخدم على ال cosmétique، لان ال cosmétique scalable مقارنة مع ال gadget. scalable يعني فاش كتقول لواحد غنحل لك واحد المشكل في صحتك ولا شي مشكل اللي هو كيعاني منه يوميا، راه يخلص شحال ما كان. زائد la marge ديال ال profit كتكون فيه كبيرة bien sûr. علاش؟ لان produit صغير كيقدر يدير واحد l'effet اللي هو كبير، وبنادم في ال cosmétique كيخلص على داك l'effet اولا كيخلص على داكشي اللي كيدير، ال value ديال ال produit، شنو كيقدم لك على المشكل، ما كيشريش عندك produit بالخصوص. ولكن فاش كنهضروا على ال gadget، ال gadget راه كيشري ال produit، يقدر داك ال produit كيحل المشكل ولكن bien sûr راه حتى الحجم ديالو، بزاف ديال الحوايج كتلعب دور، يقدر تكون la marge ديال ال profit شوية هابطه، ولكن soyez sûr راه ممكن دير فيه ارقام كبيره. وخير دليل على ذلك هو زكريا. زكريا تبارك الله مورا ما مشى للمغرب وطاح لل zéro ورجع ووقف راسو الحمد لله ولا كيدير ارقام زوينه. كنت 100% gadget، 100% gadget، حتى ترينا مزيان، حتى وقف مزيان، عاد بدا ال cosmétique. donc انا في الاول كنصحك بدا gadget، من بعد cosmétique، نهار تولي عندك واحد ال knowledge ديال انك قادر تخدم هذا ال type ديال ال product. هذه الحاجة الاولى. الحاجة الثانية هو ان gadget غيعاونك انك توارمي دوك ال accounts اللي غتبدا فيهم ال gadget، donc اللي غتبدا فيهم cosmétique اعتذر. donc هذه حاجة مزيانه. شقرا هذا الماء. مزيان، حتى لهنا كاين des questions؟ الله يحفظك اخي زكريا. Donc نكملوا. الله الله الله، شكون حنا؟ En fait, je suis complètement novice في ال marché ديالكم. Par contre, j'ai une interrogation. ملي كنكون في المغرب، البنات كاملين كيسولوني في des marques de cosmétiques américaines ما كيكونوش في المغرب، و donc بهذا ال niveau اللي واصلين له تبارك الله نتوما كاملين نتوما، كنقول علاش ما كايناش هاد la livraison ديال les produits cosmétiques américains في المغرب؟ Donc c'est une interrogation. كنظن ان les produits cosmétiques اللي كيسولوا عليك البنات هما des produits branded، يعني كيكونوا ديال واحد ال brand. هنا كيكون صعوبة انك تخدم على les produits، لان ممنوع انك تجيب داك ال produit تعاود تبيعو الا ما عندكش واحد licence وما عندكش يعني واحد، فهمتي؟ يعني وحتى في ال ads ما غاديش يدوز وغادي يسبب بزاف د المشاكل. Donc هادشي علاش كيدوز بنادم كيحاول انه يدير brand ديالو ويخدم على واحد الحاجة اللي ممكن من بعد يبولي شي حاجة ديالو. هذا هو علاش كيخدموا على هذا. كيبيعوا في ال marché noir، كاين بزاف ديال les pages Instagram اللي كيبيعوا هاد le marché، donc c'est plus le côté légal ou risqué alors qui empêche. Oui, exactement. كاين بزاف ديال الناس اللي هما تيبيعوا des produits اللي هي branded، que ce soit بال noir، que ce soit يعني بطرق اللي هي ماني ما خداماش، ولكن كيبقى يعني كيديروا واحد ال profit اللي هو زوين، غير هي فيها شوية ديال ان. علاش؟ لان باش تخدم على واحد ال produit اللي déjà ديال واحد ال brand، عندك جوج احتمالات: يا اما غتخدم على copie، يعني غير شي حاجة ماشي original، يا اما تخدم على داك ال produit vraiment original ديال ديك البلاصه. هما déjà ديك ال brand ما حدهم وصلوا لذاك ال niveau، وصلوا لذاك ال marketing، déjà produit راه غالي، شحال قدرك ما غتزيد ليه، شحال قدك ما غتزيد ليه، وفين تخلي داك ال profit ديالك؟ Donc هنا كيخلق واحد شوية المشكل. Donc هادشي effectivement طاحوا فيه ناس وصدقوا تلقاو راسهم كينصبوا على عباد الله. Donc هادشي علاش كت éviter هذاك، ويستحسن ان بنادم يبدا شي حاجة اللي يقدر من بعد يبولي واحد ال brand ديالو. علاش لا تكون عندك واحد ال brand اللي كتنافس هاد ال brands الكبار؟ Donc واحد النقطة اللي هي مهمة في الخليج، Winning Products كيعتمد بزاف على ال compétition. علاش؟ هادشي فرضوه ماشي ال marché، هادشي les plateformes ديال ال advertising، بحكم اننا كنخدموا الاغلبية نفس الطرق. Donc هنا كتولي كتلعب مع، كتسابق مع خوتك. هذاك السباق ولا هذاك ال compétition اللي كتوقع هي اللي كتخلي مثلا واحد ال produit يكون winning product وواحد ال produit ما يكونش winning product. En général، الا جبتي واحد ال produit جديد، جبتي des créatives جداد، جبتي شي خدمة جديدة وكيحل داك ال produit مشكل الى اخره، généralement راه winning product، غيخدم وغيمشي مزيان. كذلك غادي يقدر يطلع عليه ال cost نهار غادي يدخلوا خوتك وغيديروا له copier coller وغيخدموا بنفس ال créatif ديالك، donc هنا غيطلع عليك ال CPM الى اخره. Donc اول حاجة ديرها في بالك الا كنتي beginner وبديتي مثلا en tant que seller، اول حاجة خصك ديرها هي خصك تحفظ les produits اللي كاينين في ال marketplace، les produits اللي كاينين COD drop، les produits اللي كاينين في ال affiliate. راه ما عندها حتى معنى كتمشي كتيستي واحد ال produit باش تجيبو ك seller وهو راه كاين في ال affiliate، وانت غير حيتاش معكاز ما طليتيش على ال affiliate وما عرفتيش شنو كاين فيه، ومن بعد غتقدر تاوردري le stock وغادي يجي عندك stock وغادي تلقى راسك كتخدم على واحد ال produit اللي خدامين عليه خمسة الناس، 10 الناس. Donc هذا vraiment خطا كبير ما نبغيش نطيح، ما بغيتكش تطيح فيه، لان هنا غادي تقول حصل فيا stock. حصل فيك stock اولا راه bien sûr حيت ما عندكش مهارات ديال ال marketing كافيه، لكن هاد ما عندكش المهارات ديال ال marketing كافيه، على الاقل حاول انك تكاليها بانه تخدم على produit ما خدامش عليه واحد اخر. هكا غادي تقدر تخدم مرتاح و à l'aise. ماشي انت مثلا عجزتي انك تطلع على شنو كاين في ال marché، شنو كاين في l'affiliate، شنو كاين في COD drop، شنو كاين في كذا، وانت كتخدم على واحد ال produit اللي خدامين عليه 10 الناس. يقدر في ديك اللحظة ديال ال test غيجيب لك résultat زوينه، غتكوموندي stock، ما درتي فين كومونديتي stock، حتى دوك ال créatives اللي خدمتي بهم، داك المسائل اللي خدمتي بها حرقوها. هنا غادي تلقى راسك وحل فيا stock، شنو ندير دابا؟ ما عندك ما دير. Donc هذه اول حاجة خصك تافويديها. ثاني حاجة اللي بغيتكم vraiment، خاصة كنهضر مع الناس اللي هي يلاه باديه، هو ما تاتاشاش émotionnellement مع les produits. ماشي انت مشيتي انت واحد النهار بديتي كدير product research، قلب قلب قلب، درتي واحد l'effort، لقيتي واحد ال produit جاب لك الله غير انت اللي عندك داك ال produit في العالم. شنو كدير؟ كتولي attaché لذاك ال produit بزاف، يا اما قبل ما تجيب له stock يا اما بعد ما تجيب له stock. هنا شنو كتلقى راسك؟ كتمشي كتيستي داك ال produit، ما كيجيبش وكتبقى كتخسر فيه الفلوس. علاش؟ عندك واحد الامل، مامن بشي حاجة ديالك بوحدك. هذه الاولى. الحاجة الثانية هو بعض المرات كدير اغلاط، جبتي واحد ال produit ما صدقش، ما تبقاش مرتبط داك ال produit، باغي تنجحو. مزيان مزيان تبقى تقاتل باش تنجحو، صحه، هذه حاجة مزيانه bien sûr، ما تخليش داك stock يضيع، ما تخليش داك المسائل تضيع، ولكن باش تكمل في طريقك حاول جيب produit ات اخرين، خدم على حاجة اخرى. هذا راه business، ما عمرك تدخل فيه ال feelings ديالك. Donc شنو فينا ديال نلقى هاد les produits جداد؟ فينا نلقى هاد les produits المزيانين؟ فينا نلقى produit اللي هو مازال ما خدامينش عليه؟ فينا نجيب هاد ال produit هذا؟ Donc نحاولوا ندوزو facilement، زعما rapidement، على product research وندوزو دقه بدقه. Donc اول حاجة اللي انا كنصح بها صراحه، باش خاطر دابا هادشي كامل كنهضروا على seller، باش تخدم على يعني تجيب واحد ال produit جديد، تجيب واحد ال produit اللي هو مازال يعني ما محروقش في ال marché، اول حاجة غنصحك بها هو spier على other markets. انت يلاه بادي، انت يلاه بديتي كتعلم، راه ما عندكش skills الكافيين باش غادي تقدر تشوف واحد ال produit وتماركيتيه بطريقة صحيحه وتعرف vraiment واش داك ال produit خدام. انت يلاه بادي، انت يلاه كتكتشف، انت مازال غير في التكنيك حاصل. Donc هنا شنو غادي دير؟ غتعتمد على l'expérience ديال الناس الاخرين. هادشي تجيب واحد ال produit اللي هو déjà خدام في واحد ال market اخر، خدام في اسيا، خدام في المكسيك، خدام في الصبليون، خدام، ولكن مازال ما دخلش للخارج. هنا شنو كدير؟ كتركب على واحد l'expérience ديال واحد خونا، que ce soit في ال marketing، que ce soit في product page، que ce soit في les vidéos، que ce soit في كلشي، وكتسهل عليك الطريق بزاف. يعني غير غادي تمشي غطل، غتشوف شنو طاري في les markets الاخرين وغادي تجيب داكشي اللي عندك. شنو هما هاد ال markets هادو اللي كنصحك انك تمشي تجيب منهم winning products، ولا اللي نقولوا شوية سابقيننا en tant خدامين حنا في الخليج؟ مثلا غادي تقدر تشوف ال marché ديال l'Asie. l'Asie خدامين advanced بزاف، خاصة في ال COD. Donc غادي تجي لهنا، غتضرب طله، غتعجب، غتقول هادشي هذا مازال ما داخلناش كاع، مازال ما وصلش حتى ال niveau ديال ال marketing، مازال ما وصلش للخليج. Donc غتجيب دوك les produits غتخدم عليهم مزيان. اولا مثلا غادي تقدر تسباي على الدول اللي هي مثلا كتهضر بالسبليونيا، حتى هما تبارك الله advanced، que ce soit سبليون، que ce soit المكسيك، que ce soit كثير الدول. غادي تقدر تشوف مثلا الهند. الهند فيها واحد ال niveau de compétition، واحد ال niveau في ال COD تبارك الله عليهم، زعما حتى هما advanced بزاف. كيفاش غادي تقلب في هاد ال markets هادو؟ راه bien sûr عندك ad library، وانا شخصيا كنخدم بال AdSpy. كثير spy tools déjà بارطاجا معكم زهير، تسول غادي تلقى، ولكن انا شخصيا كنخدم ب AdSpy لان هي كتسكرابي على ال data ومن سنين هذه، وانا صراحة مولف عليها من dropshipping، مولف على ال AdSpy. كاين d'autres spy tools اللي كيديروا نفس الخدمه، يعني كيسكرابيو على ال data، تقدر تعتمد عليهم باش تجيب ال data، وكذلك هذه غتنفعك بزاف حتى في les créatives ديال les vidéos ديالك. مزيان. Donc بسهولة زعما كيفاش دير product research وتجبد واحد ال winning product اللي هو ساهل؟ غادي تمشي غادي تشوف شي market، تقدر دير ال USA تشوف dropshipping، تقدر دير l'Europe، تقدر دير كاع هاد ال markets اللي هضرنا عليهم. غادي دير مثلا غادي دير الناس اللي مثلا ال ads اللي هو مطلوق order now، يعني shop now، يعني كان الغرض منه هو ان الناس تشري. Donc هكا غادي يعطيك داكشي ال e-commerce، و facilement غادي تمشي غادي دير الفلتر يجي اللي عندهم مثلا اكثر عدد ديال les likes واكثر عدد ديال ال comments. دير في واحد ال période مثلا 3 شهور، 4 شهور الاخرى، غتلقى بزاف ديال ال winners. لعلك ترضى، غير هز وخدم. حاجة اخرى، هاد ال tool بما انك تسكرابي على كاع les ads اللي كاينين، غتقدر تقلب بها واش داك ال produit déjà محروق في ذاك ال marché اللي انت خدام عليه، يعني مثلا السعودية ولا قطر ولا اي دولة كانت، غتقدر تعرف بهاد ال tool هادي واش داك ال produit déjà محروق ولا لا. Donc الحاجة الثانية هو انك تقدر تصنع واحد ال produit ديالك winning product، او لا تكون من الاوائل اللي غيجيبوا هذا ال winning product. Donc منين كيفاش غادي دير؟ Donc كاين مثلا، هادو غير des exemples، كاين مثلا Kickstarter. Kickstarter هذا كنا كنعتمدوا عليه باش نجيبوا او نصنعوا حنا winning product. ما كنصحش فيها واحد ال niveau ديال مبتدئ يلا بادي، ما ننصحكش انت تصنع winning product ديالك، ركب على واحد الحاجة اللي déjà واجده. ولكن كنصح انك في واحد ال niveau مزيان تقاد winning product ديالك. هاد الايامات كنت كنهضر مع big boss وقال لي: واش عرفتي فين كاينه الفلوس هاد الوقت؟ قلت ليه: فين؟ قال لي: انك تصنع produit ديالك. وعنده الصح. ما نهضرش على ال niveau ديالو، لانه هو كان فاش كنا كنناقشوا كان كيهضر معايا في واحد ال niveau ديال انك تصنع داك ال produit ديالك وانت تبيعو للناس ديال ال dropshipping، الناس ديال ال COD والناس اللي كدير marketing. نهضر معاك انا غير في ال niveau، يعني انت اللي غتشد داك ال produit غتبيعو، يقدروا يجيو معاك competitors عادي جدا. هنا غتقدر تبازا مثلا بحال هاد les sites هادو. شنو كيديروا؟ كيكونوا des projets اللي هما جداد، كيكونوا ideas اللي هما جداد. كيجي كيكون عنده شي فكرة ديال شي produit جديد، كيحط ديك l'idée تما، كيجيو الناس كي investiو معاه في ديك l'idée. Donc هاد l'idée هادي مزيانه، هو كيوجد لها مثلا فيديوهات ديالها، كيوجد لها landing page، كيوجد لها كلشي، والناس كتجي كت investi معاه في ذاك ال projet. Donc كيكونوا des projets اللي هما واعرين، ideas اللي هما واعرين، وكتقدر تشوف تما شحال ديال الناس investiو معاه، كتعرف automatiquement راه produit خدام. هاد النوع ديال les produits اللي غتلقى هنايا يقدر يكونوا مازال ما كاينينش في China. كما الا قلبتي وحفرتي مزيان، sûrement راه غتلقاو، sûrement راه غادي يكونوا. Sinon حتى الا ما لقيتيش، راه تقدر تصنعوا في واحد ال niveau اللي يكون مزيان. راه تهضر مع ال manufacturer تما، غتقول له ها ال produit، غادي يقول لك كون هاني غنخرجه لك. ولكن كذلك يمكن لك تقلب وتقلب مزيان وتحفر، راه غادي تلقاه. كما تقدر ت inspira كذلك من ديك As Seen on TV. كاين بزاف ديال هاد النوع ديال les chaînes او هاد النوع ديال البلايص اللي هما كيبينوك des produits اللي vraiment كيحلوا مشاكل، وتقدر ت inspira منهم، خاصة في ال gadgets غتلقى بزاف ديال les produits. او لا كذلك تشوف 1688. ما كنصحش بهاد les méthodes وانت كمبتدئ، ما تحاولش دير هادشي. مبتدئ كتعتمد على copier coller وكدوز في واحد ال niveau اللي مزيان. ننصحك دوز لهذا الشيء هذا، تولي تقاد produit ديالك. ملي غتجيب produit ديالك، مثلا ت inspirيتي من Kickstarter، بالك produit زوين، عطيتيه لواحد مثلا supplier في China، قادو لك ذاك ال produit، عارف انه تقدر تخدم عليه عام، تقدر تخدم عليه عامين، يلا يبدا يبان عندك في ال marché، يلا يجيو شي وحدين اخرين يزعموا حتى هما يصنعوا بحالك. هنا غتخدم مرتاح، وهنا غتلقى هذا النوع ديال les produits اللي قلت لك عام عامين غادي تمشي فيه وتطور. Donc الطريقة الثالثة اللي بغيت ن partager معكم، شوف راه كاين بزاف ديال les méthodes، mais انت شوف شنو كل méthode شنو غيجي معاك. من احسن صراحة les méthodes اللي كندير actuellement هو انه كنشوف غير VPN في التليفون، كندير السعوديه، كندخل سناب شات في البلاصه. تقدر دابا ت installer شي application، changer ال IP ديالك السعودية ودخل سناب شات. سناب شات واحد ال tool اللي زوين. علاش؟ اولا هو ما فيهش فين مثلا شي، ما فيهش مثلا بحال فيسبوك وتيك توك مثلا Ad Creative Center وكذا، اللي خاصة فيسبوك كيفرش اللعب. ولكن فيه هذه القضية زوينه، une fois كت switchي ال IP في البلاصه، كيبقى يطلع لك ال ads ديال ديك البلاصة اللي انت كت scrollي فيها. مع غديرها غادي تلاحظ انه غدوز جوج ديال les stories ولا جوج ديال، غيطلع لك ads، مورا غيطلع لك ads، مورا غيطلع لك ads. غت cliquer ولا غتعمر داك ال form، غيزيد يطلع لك les ads اكثر واكثر. وهذه من احسن les méthodes اللي غادي تلقى بها شنو خدام في سناب شات ads في الخليج، وكنصحكم ديروها حيت غادي تشوف عاوتاني شي حوايج غابرين، لان كاين بزاف ديال الدراري تيخدموا، وخاصة اللي كيكون بحال هكا جايب شي produit غابر ولا عنده شي cause زوين، كيمشي كيتخبى في سناب شات. هكا تقدر تجبدو، لان فيسبوك une fois كيدخل فيسبوك كيشوف compétition معاه في البلاصه. Mais بهذه الطريقة تقدر كذلك حتى جوجل ادس. بزاف كنلاحظ انهم ما كيديروش product research في جوجل ادس. جوجل ادس، que ça soit search، que ça soit حاجة اخرى، خاصة انا كنهضر على ال search زوين. علاش؟ في product research ال cosmétique، product research cosmétique ساهل ومزيان. Une fois غ taper تما المشكل، غادي يطلعوا لك des produits واعرين واللي خدامين واللي كيتباعوا. Taper غير المشكل في جوجل ادس، وخاصة دير ال IP ديال ديك البلاصة اللي باغي تخدم فيها، غادي يطلعوا لك des produits اللي مزيانين اللي تقدر انت تهزهم وتخدم بهم على شي plateforme اخرى à part جوجل ادس. Donc اخر طريقه باش تقلب على les produits اللي هما cosmétiques. بالنسبة لل cosmétique، انا شنو كنصحك دير؟ ال cosmétique راه ما تتبيعش ال produit، donc ما غاديش دير product research، راك كتبيع المشكل. هنا خص ضروري يكون عندك واحد ال fichier Excel اللي غتكون كتحط فيه المشاكل. فين ما كيبان لك شي مشكل كت taper تما، مشكل ديال مثلا التجاعيد، مشكل تساقط الشعر، مشكل، اي مشكل كيبان لك كتحطو هكا مستفين كاملين. من بعد à chaque fois كيبان لك شي produit كيحل داك المشكل كتحطو تما، كيبان لك شي produit كتحطو تما. هنا كتولي كتعرف انك في ال cosmétique ما كتخدمش على product research، راك كتشوف المشكل، وفاش كتبغي تخدم على شي produit كتشوف واش كاينه ال compétition في ذاك المشكل. ماشي واش كاينه ال compétition في ذاك ال produit وانت غير تجيب produit اخر صافي راك ناضي. هي في واحد يعني الا ما كانتش مثلا بحال نقول واحد مبتدئ غادي تمشي غتدخل هاد librairie غتلقى مثلا تساقط الشعر شاب كافي، ننصحك انا éviter عليك تساقط الشعر. عطا الله المشاكل اللي تقدر تخدم عليهم واللي ما فيهمش compétition طالعه. غير هنا شنو اللي كيدير الفرق بين produit و produit؟ مثلا حطيتي المشاكل اللي كاينين هنا، غتجي غتحط les produits والانواع ديالهم، هذه كريم، هذه زيت، هذه ما نعرف شنو. زائد ركز مزيان على ال packaging ومناش مكون داك ال produit. اولا ال packaging كيعطي واحد النظرة زوينة وكيخلي بنادم يثيق فيك وي commander داك ال produit. الحاجة الثانية هي مناش مكون داك ال produit. هذه مهمه، علاش؟ لان الناس كتعتمد على مناش مكون. انت يقدر ما عمرك مثلا انت ماشي ما بحثتيش في هادشي وما قلبتيش، ولكن مثلا العيالات راه كيفهموا هاد المسائل، كيفهموا مثلا حب الشباب شنو اللي كيأثر على حب الشباب، شكون اللي يقدر يحيدو، كيفهموا مثلا البشرة راه مزيانه لهادي، مزيانه لهاد الماده، مزيانه لهاد الماده. donc هادو مسائل اللي ضروري حتى هي تعتمد عليها في الخدمة ديالك على nutra وال cosmétique. كثرت عليكم ياك؟ كثرت كثرت كثرت، اللعب خفيف ياك؟ واخا نكملوا هاد الدراري، الا جاكم الناس غيقولوا لي نحبس. donc voilà، دابا درتي product research، بالك produit ديالك، دابا غادي تبدا الخدمة عليه. هنا كل واحد وال méthode ديالو الخدمة على داك ال produit. انا غنقول لكم زعما الفلسفة ديالي، وخاصة ملي كنت partenaire مع السعيد كانت عندنا واحد الفلسفة في طريقه الخدمة ديالنا على ال produit. نقدر نقول خدامه، نقدر نقول ما خداماش، انت وكانتك. بحال دابا مثلا ملي كنسولو مثلا زهير، الا شفتو présentation اللي دارو كيفاش كي tester les produits، كتلاحظ انه كيقدر ي spender مثلا 100 دولار في ال test ديال ال produit، وشفتو شحال من créative كتقاد، شفتو شحال من ads كيتطلق باش كي tester ال produit. ولكن هنا راه كتعتمد على واحد يعني expérience كبيره، و généralement produit فاش كي tester وه كيكون عندهم واحد كما قال لكم داك النهار واحد اكثر من 90% راه غادي يخدم، based كما قلنا على ديك l'expérience، based على بزاف ديال الحوايج، زائد انهم تيخدموا على واحد niche ولا واحد domaine ولا cosmétique اللي اصلا عارفين مثلا هذا المشكل خصك غير تحط produit بهذه الطريقة وهذه الطريقة راه غيخدم. donc هنا واحد اللي هو مبتدئ راه ما عندكش ديك l'expérience باش دير هذيك الطريقة ديال ال testing. généralement مثلا نبدا فاش مشيت l'Afrique، ال testing تما رخيص، تقدر tester ب 7 دولار، tester تي ال produit، عرفتي النهار الاول ديالو كي داير. donc هنا شنو كنا كنديرو؟ كنا كن tester و بال bulk، كنا كن tester و بزاف ديال les produits، غير لوحه لوحه، اللي جات لوحه، اللي جات لوحه، اللي جات لوحه، تقدر tester 10 في النهار. وفي ال testing ما كناش كنحاولوا نديرو ديك الخدمة متقونه. علاش؟ باش الا خدم ال produit وهو vraiment ما عطيناش ديك الخدمة متقونه، ملي غادي يخدم لي مزيان وغنجيب له stock كيكون عندي باقي باش نلعب. هذا ما كيعنيش ما ديروش خدمة متقونه، ماشي تاخذ هذه الفكرة وتقول donc دابا صافي غير كور عطي العور. لا، الخليج ضروري خصك دير خدمة زوينة باش تمشي الامور مزيان. ولكن غتقدر مثلا انا ما كنصحش الصراحة بنادم في الاول ي tester مثلا ب landing page، خاصة لما كانش عندك ديك landing page، ما عندكش واحد l'idée ولا واحد الطريقة باغي ديرها بالضبط في ديك ال landing page. كنصحك tester product page باش ما تضيعش عليك بزاف ديال الوقت، و product page كتجيب résultat زوينه، راه ماشي product page ما كتجيبش ولا ما مناش، غير داك ال vibe ولا داك ال hit ديال landing page غلب ومشى كلشي landing page، landing page، landing page. مزيانه ال landing page الا كنتي فاهم ال marketing وفاهم كيفاش ت marketer داك ال produit، وما يمكنلكش داك ال marketing ديرو product page، هنا غادي دوز landing page. ولكن في ال testing انا كنصح بدا product page عادي. les créatives كذلك ماشي بحال testing هايري ليا واحد يصور ال produit، هايري ليا واحد يدير voice over هايري. بالعكس، انا كيجيني tester ب le minimum possible، يعني غتقدر دير واحد ال créative فيها موسيقى، غتقدر دير واحد ال créative مثلا فيها voice over غير ديال ال AI، غتقدر دير واحد ال créative فيها مثلا شي UGC اللي هي دايزه، غتقدر تنوع غير واحد شوية بحال هكا، واحد اربعة ديال les créatives ودوز. غنشوفوا دابا كيفاش tester. donc que ce soit كنتي يعني كيبان لي beginner، que ce soit واحد شوية يلاه بادي، généralement هاد ال test هذا مزيان وخدام كافيك. بالنسبة لي انا كيجيني كافي لواحد مبتدئ، وهذا راه ال test هو اللي كنديرو انا لراسي. donc كيفاش هاد ال test؟ campagne وحده 15 دولار، 20 دولار في النهار. كافيه 24 ساعه. عندك بواحد CPM ديال مثلا 2 دولار، راه هي 10000 واحد شافت ال ads. 10000 واحد شافت ال ads كتعطيك idée على ال produit واش خدام ولا ما خدامش. Donc les ad sets، كنديروا اربعة ديال les ad sets. هادشي في حاله ما كانش عندنا اربعة ديال les créatives. ديما حاول انك tester بجوج، ثلاثه، اربعة ديال les créatives، ما تيستيش بوحده. وحده راه ما خدامش في الخارج. هنا كنحاولوا نخليو كلشي broad. Déjà شرح لكم السي زهير علاش كلشي broad. دابا ال AI ديال كاع هاد les plateformes ديال ال ads ولا vraiment advanced لواحد الدرجة ما يحتاجش انك تبقى ت préciser ليه، خاصة في ال marché ديال الخليج، les intérêts كذا، لان اصلا كل ما زيرتي عليه كل ما CPM غادي يطلع، حاجة اللي ما تنصحش بها. حاجة وحده اللي كنبدلو هي ال language، كنديرو Arabic باش au même temps ما يطلعش ال ads الهنود اللي كاينين تما، الباكستانيين الى اخره، و in same time يعني targeté كيكون مزيان. بركة الا بدلتي غير هذيك، الله يجعل البركه. Donc هنا بالنسبة les créatives، les créatives كنحاولوا نديروا واحد اربعة ولا ثلاثه. هنا نقدر نقول لكم من ديما وانا تنخدم بكل ad، كندير كل ad set كنعطيها créatif ديالها، كل ad set كندير نعطيها créatif ديالها. مؤخرا بديت كن tester ان ad set وحده كنجمع فيها les créatives كاملين، وحتى هي كتخدم. شي تفسير مازال ما لقيتوش، علاش، كيفاش، مازال ما لقيتوش. Mais انت تقدر tester، تجرب كل حاجة تفرقها بوحدها، كي غيكون عندك la main على كل créatif غت spender داكشي اللي خصها ت spender، على عكس مثلا الى جمعتيهم غتقدر تلقى واحد ال créatif غالبه على الاخرين، واخرين ما تعطاهمش حقهم في ال test. وهنا خلاص كاين علاش وكاين كيفاش، ولكن بلا ما ندخلوا في هاد les détails. Donc دوك ربعه ديال les créatives، حاول انك تنوع les créatives. راكم سمعتوا déjà بزاف ديال speakers هضروا عليهم. كاين بزاف ديال les types ديال les créatives، حاول انك تنوع. كل ما نوعتي كل ما مشى مزيان. لقيتي produit مثلا، لقيتي شي UGC ديالو مزيانه، حطها هنا. لقيتي واحد ال produit مثلا بواحد الطريقة voice over مزيان، زيد شي créatif voice over، créatif موسيقى، حاط créatif موسيقى، وانت غادي. كل ما نوعتي كل ما كانت غتكون مزيان. وبالنسبة لل product page وحده، في حاله ما كان عندك شي angle اخر ديال ال marketing تقدر تزيد الثانيه. يعني بعض المرات كيكون مثلا produit، مثلا نهضروا على cosmétique، مثلا produit كيعالج مشكل ديال التجاعيد، ما خصكش تهضر غير على التجاعيد en général، كيحيد التجاعيد، راه ما عمر غيشري عندك واحد اللي هو غير كيحيد. ولكن الا détaillé، الا مشيتي spécifiquement المشكل اللي هو كيعاني منه، تما غتبيع عليه. مثلا هو كيعاني من التجاعيد ديال العينين، الا درتي واحد landing page، واحد الفيديو اللي هما خاصين بهذا المشكل، غادي تبيع عليه، على عكس الا قلتي ليه كيحيد تجاعيد الرقبه، كيحيد التجاعيد ديال الجبهه، كيحيد التجاعيد ديال، donc هنا ما غاديش يولي شوية راجع اللور، ما كيحسش براسو انه vraiment كتقيسو و targeted. كذلك كما قلنا، يعني تقدر دير مثلا فيديو ولا landing page ولا product page مثلا هاد ال partie، و product page اخرى مثلا التجاعيد ديال الرقبة ولا حاجة اخرى. Donc تيستيتي ال produit، ضربات 24 ساعه، فوقاش تقول هذا winning product، فوقاش هذا ماشي winning product؟ هنا حاولت انني نعطي واحد l'exemple بسيط اللي غالبيا ديال les produits كيكونوا في هاد ال catégorie هذا. علاش؟ غير باش ت inspirer او منه. راه ماشي هذا هو القاعده، ماشي هذا هو ال rule، لان غتقدر طيح في واحد ال produit اللي هو غالي ولا marge ال profit فيه كبيره، ما غاديش تعتمد على ال data هذه. غتقدر طيح في واحد ال produit اللي هو رخيص ولا مثلا marge profit فيه صغيره، ما غاديش تعتمد على ال data هذه. هنا حاولت نجيب واحد l'exemple، لان هادشي كيجيب l'expérience. من بعد ب l'expérience تولي تعرف، ومن بعد bien sûr بال simulation وبانك ت calculer الامور ديالك غتعرف داكشي ب les détails. Mais غناخذ واحد exemple اللي هو صغير. مثلا انت product cost كتجيبو مثلا ب 4 حتى 7 دولار، طلقتي اول 24 ساعه، مشات الامور مزيان. الا جاك، كيجيني انا شخصيا من وجهه النظر ديالي، الا جاك ال cost مثلا من 0 حتى 3 دولار، هذا كيتسمى good winning product، produit ديالك زوين، نوض تخدم عليه. المهم ماشي في البلاصة نوض تخدم عليه، bien sûr ديما غادي نشوفوا شنو غادي دير في النهار الثاني والنهار الثالث. الا جا لك من 3 ل 6 دولار winning product مزيان، جاب من 6 دولار الفوق ما كنخدموش عليه، صافي هذاك نسى. علما غادي يجي واحد يقول لي هو انا break even ديالي في هذا ال produit هو 15 دولار، يعني انا كيجيب لي ب 9 دولار راني رابح ذاك ال produit، علاش ما نخدمش عليه؟ انا شخصيا ما تنخدمش عليه. علاش؟ لان هذاك ماشي produit اللي 9 دولار مثلا و break even 12 ولا 13، ماشي produit اللي غنمشي ordrer ليه stock وكذا. يعني une fois تبدا scaling غيطلع عليك شوية ال cost، ما غادي تلقى راسك غير كتسخر وصافي. Donc كنفضل انني نخدم على produit اللي هو كيجيب ال cost per lead على الاقل من 6 دولار لتحت. الا النهار الاول جاب هذا ال résultat هادي، ماشي غنوض وغتمشي تشري لها stock automatiquement، allô account manager اعتق. Donc هادي غلط. علاش؟ لان حتى les plateformes ديال ال ads بعض المرات كيقيدوك، حتى هما كيشجعوك. كتكون مبتدئ يلاه كتيستي، يقول غير زيد زيد زيد، راه ما يكون غير الخير ان شاء الله. Donc هنا خصك انت bien sûr باش تاوردري stock، خصك تعرف واش هذا ال produit عنده potentiel انه تقدر تاوردري فيه واحد stock اللي كبير او واحد stock اللي صغير. باش دير هذه القضية هذه، النهار الثاني كتخلي ديك ال campagne غادية بوحدها وكتعاود. انا شخصيا هذه هي ال méthode ديالي، كل واحد وكيفاش كيخدم. كنعاود نطلق واحد ال campagne اخرى اللي كتكون بحال واحد ال campagne ديال ال scale. يعني مثلا كنت طالق ب 20 دولار، غنطلق ال campagne الثانية نفس هذيك اللي طلقت في الاول، ولكن غتكون ب 40 دولار، باش نشوف واش ال produit زعما الا زدت معاه شوية كيقدر يكسيري معايا ولا لا. Donc هذه كتعطيني idée. Une fois غنشوف مثلا طلع لي ال cost في ال campagne الثانيه، غنعرف donc ال produit ماشي داك scaling فيها. لقيت ال cost نفسه، donc كنعرف ال produit راه ناضي، نقدر نمشي معاه، نقدر كاع نوردري شي stock اللي كبير. وكنخلي هذا الشيء هذا كنخليه 3 jours، donc 3 ايام. الا بقات ديك ال résultat stable، هنا كنقدروا نوردريو له stock. و bien sûr على حسب ديك ال data والفرق بين النهار الاول والثاني والثالث، راه غادي تعرف شحال غتزعم في داك ال produit، واش تزعم فيه بزاف ولا شويه. Donc هذا راه غير مثال، ماشي قاعده، ماشي غير مثال وصافي. OK، donc اوردريتي stock، مبروك عليك ال winning product ديالك الاول. هنا شنو خصك دير وانت كتسنى داك stock، والاغلاط اللي ما خصكش ديرهم؟ Bien sûr، اول حاجه، كنتي خدام على واحد ال country وداك ال produit خدمتي عليه وخدم لك، تيستيه في كاع les countries اخرين. غتلقى الاغلبية خدام في واحد ثلاثة ولا اربعة اخرين. Donc انت ربحتي واحد القضيه، باش كذلك غادي تمشي تاوردري stock وما تبقاش معطل. ثاني حاجه، هذيك ال 20 يوم ولا 15 يوم بيت ما وصلك ال produit، هذيك هي الفترة فاش كتوجد داك ال produit. هنا خصك تمشي توجد landing pages، توجد les créatives، لان كما ديما كنقولوا هذا ال business model هذا وقف على les créatives. كاين ولا ما كايناش السي زهير؟ تصفيقات السي زهير، السي زهير. Donc الحاجة الثالثة اللي كنشوف بزاف ديال الدراري ما تيديروهاش، انت خدام على واحد le produit، كومونديتي له stock، هذاك ال produit راه يقدر يكون هو كما قلنا هو ال produit اللي غيبدل حياتك، راه يقدر يكون داك ال produit هو ال future ديالك، يقدر تكون هي ال brand اللي غدير مستقبلا، يقدر يكون بزاف ديال الحوايج. Donc اول حاجة كنصحك ديرها، سير قرا مزيان على داك ال produit، لان ملي تيستيتيه غير هزيتي copier coller وهزيتي من هنا من هنا. هنا سير قرا مزيان على داك ال produit، شوف مثلا blog شنو كيقولوا على هذا ال produit، شوف ال reviews ديال الناس في marketplace شنو كتقول على هذا ال produit، شوف كذلك يعني كيفاش كيخدم داك ال produit، وشوف الفيديوهات كيفاش كيتستخدم هذا ال produit. ها كنشوف دابا بزاف ديال الدراري كيخدموا على des produits، ما عرفتش حتى مناش مكون، ما عرفتش حتى شنو كيعالج، وما عارفش حتى شنو كيدير، ما عارفش علاش كيحل داك المشكل، ما فاهمش اصلا دوك الناس اللي هو كيحل لهم داك المشكل. كيفاش انت بغيتي تكون marketer وتبيع واحد ال produit وانت ما عندكش هاد الاجوبة هذه؟ Donc حاجة اخرى اللي غادي ننصحك بها هي انك تيستي other platforms. يعني هذه صراحة ضرورية ديرهم ديك ال période، تعرف اينا platforms غيمشي لك فيهم داك ال produit مزيان. لا الا bien sûr كنتي كتميتريزي حوايج اخرى، كنتي خدام على plateforme وحده، ماشي مشكل، تقدر تبقى مركز على ديك ال plateforme. Sinon حاول انك تنوع، حاول انك مثلا ال produit راه الا خدم لك في فيسبوك، خدم لك في مثلا تيك توك، خدم لك في يوتيوب، راه عندك بزاف ديال الامور اللي تقدر تلعب بها. وانا كنصح انك تيستي هاد les plateformes الاخرين في ال période ديال انت كتسنى يوصلك stock، باش فاش يوصلك تكون واجد. حاجة اخرى، ما تقيش الا لقيتي bien sûr ما تقيش ديك ال campagne اللي خدمات لك، والا لقيتي تيفيتي كاع تخدم بداك ال ad account اللي خدم لك مزيان. هذه نصيحه، لان قال لكم زهير على واحد ال plan ديال مثلا فيسبوك Ads كي داير بحال واحد خونا غادي باش يصيد مثلا الحوت، لاح الصناره ديالو جات في واحد البلاصة اللي فيها الحوت من زهرك ولا المهم حنا نفترضوا نفهموها بحال هكا، لان فيسبوك عنده واحد ال data ديال مثلا انت متارجيتي السعودية 27 ولا كذا، شحال كيطلع لك داك ال potentiel؟ غيطلع لك شي 27 28 مليون ديال البشر. انت طالق ب 20 دولار، عرفتي شنو هي 20 دولار وسط؟ عرفتي شحال كتستهدف؟ كتستهدف غير واحد القطرة قطرة من داك. Donc هاد القطرة هادي تقدر تجي في بلاصة زوينه، تقدر تجي في بلاصه، هو راه ماشي عنده ال data بحال هكا مستفى، واي واحد طلق ال ads كيبدا ليه من هذاك خونا الاول وكيبقى هابط. لا، هو شنو كيدير؟ l'algorithme ديالو، حسب ما انا التجارب ديالي، كيحاول يشد مثلا ال ads ديالك كيوريه لواحد، شي فئة صغيره، مثلا واحد 100 ولا، كيوريه لهادو، كيوريه لهادو، كيوريه لهادو، وكيبدا يشوف شكون هما الناس اللي هما غاديين وكيتفرجوا مثلا بزاف الفيديو ديالك، ولا فهمتي، يعني كيديروا واحد ال réaction مع داك الفيديو ديالك ولا داك ال ads ديالك، وكيبقى غادي مع دوك الناس، غادي مع دوك الناس، كيحاول ي optimiser عليهم. Donc انت راه ما كتيستيش بواحد ال budget كبير، راه 20 دولار. Donc راه الا مثلا خدم لك داك ال produit في داك ال account، وخاصة كنهضر في واحد ال niveau اللي هو مبتدئ، حاول بعد على داك ال account، عطا الله ال account اخرين، باش هكا ملي غادي ترجع ويوصلك stock غادي تكمل في داك ال produit مزيان ان شاء الله. و by the way، Facebook Ads كامل، واخا كنقولوا هاد الفلسفة كامله، راه Facebook Ads ما عندوش ال logique. راه بعض المرات شي حوايج ما تعين ما تحاول تفسرهم، ما غاديش تفسرهم. غير حاول، حنا كنحاول نشوفوا هادشي، كنتعيشوا معاه ب l'expérience ديالنا وصافي. Donc ملي غادي يوصلك stock، شنو هي اول حاجة ديرها ملي يوصلك stock؟ طلق ديك ال campagne ديال ال test. ماشي مع وصلك stock مع طلق ليا تما 1000 كاع دوك ال créatives اللي وجدتي، landing page، باغي تسكيلي، باغي تخوي داك stock في نهار، هذه غلط كبير. اول حاجة غتلونسي غير دوك ال campagnes ديال ال test. ملي غتلونسيهم غادي تلاحظ، يقدر يكون changement في ال résultat، يقدر ال produit يخدم، يقدر ما يخدمش، ولكن غالبا غيخدم الا خليتي دوك les créatives، دوك les campagnes بالضبط باش تيستيتي. مع غتلونسيهم، campagne ديال scaling اللي هضرنا عليها وال campagne ديال ال test، مع غادي تلونسيهم غالبا ما غيجيبوا لك نفس ال résultat اللي كانوا جابوا في الاول. هنا غتقدر تحكم على ال produit واش تزيد فيه stock ولا لا. وهذه صراحة انا ايدي يحيى هو اللي علمها لي. مع يوصلك stock بدا تفكر في stock الثاني، ما تقولش خلي حتى نخوي داك stock. مع يوصلك stock، مع طلقتي ديك ال campagne ديال ال test، يلاه بديتي في scaling، نهار الثاني الثالث فكر في stock الاخر. علاش؟ باش ما تبقاش حابس واحد المدة طويله. الا بقيتي كتفكر غير كيفاش تسكيلي داك ال produit، كيفاش نخرجو، راه غتخرجو ان شاء الله، وخاصة انك لونسيتي ال test وشتي ان ال résultat باقية مزيانه. Donc هنا مع تبدا ال ads ديالك، النهار الثاني، الثالث، الرابع، لونسي ليا، فكر في stock الثاني. هذه تناقشنا فيها انا والسيد يحيى. انا قلت ليه صراحة على الاقل خص واحد السيمانه، 10 ايام، ولكن قنعني انه من النهار الثالث خصك تبدا. وبلا ما ندخلوا في هذا النقاش، mais انا كنقول لك مع يوصلك stock الاول، حيت بدا كيفكر راه عندي دابا stock، وصلني stock، كينسى راسو. غتلقى راسك خدام خدام، خويتي داك stock في واحد المدة اللي هي صغيره، وسديتي دوك ال ads وربعتي يديك وبقيتي كتشمش، وهذيك سديتي داك ال ads هذه هي اللي خايبه. زائد حاجة ثانيه، حاول انك ديما تكالكولي الامور ديالك. شنو هي تكالكولي الامور ديالك؟ هي غتشوف مثلا انت شحال من order. الا كنتي مبتدئ، bien sûr اوردر واحد stock اللي هو صغير، مثلا 200، 300، 400 ارونو. غتشوف داك stock تقسمو على ديك ال période بين ما كرييتي stock، بين ما اوردريتي stock الثاني وصلك. ما عرفت واش وصلتكم هاد l'idée هادي ولا لا، باينه. Donc واخا انت كتشوف ال produit ممكن تسكيلي فيه ويمشي، تزيد ليه يمشي معاك، ما تحرقوش، ما تسكيليش بداك الجهد. سكيلي بالجهد اللي غادي تمشي فيه مع يوصلك stock الثاني، باش هكا ما تحبسش ال ads. راه الا حبستي ال ads تما تيوقعوا شوية ديال المشاكل. وراه هادشي الا لاحظتوا باش قال لكم زهير، كنطلقوا ال campagne ما كنعاودوش نقيسوها على هاد الامور هادي، لان راه غير تحبسها غتعاود تلقى غيقدر تمشي لك l'optimisation. Donc حاجة اخرى، une fois تبدا الخدمة على داك ال produit، انت راك ما لقيتيش produit، راك لقيتي واحد ال niche، راك لقيتي واحد ال customers اللي باغي واحد ال produit، راك لقيتي مشكل. هنا تقدر تبدا تفكر في داك الناس، هذوك ال customers ديالك. اول حاجة بعدا سول راسك، هاد ال customers اللي كيشري عندي كي داير؟ راجل كبير، مراة، دري، ما شنو، كيفاش كيعاني من هذا المشكل؟ علاش تشرى داك ال produit؟ هذا قرع، كيعاني من تساقط الشعر، عنده شي مشكل كذا، donc هو خصو اي حاجة باش يحل لك المشكل. شنو ممكن يقدم لي انا باش نحل هذاك المشكل؟ هنا غيوليو يبانوا لك d'autres winning products، لان déjà عندك واحد ال produit وقريتي عليه وفهمتيه وفهمتي واحد النوع ديال ال customers. Donc هنا غتقدر تخرج des produits اخرين اللي غيكونوا مزيانين. Donc من بعد غادي ندوزو la phase ديال scaling، اللي صراحة انا ما كنتش باغي نهضر عليها، ولكن قالوا لي هضر عليها ضروري، لان ما كاينش اللي هضر على scaling. Donc la phase ديال scaling، اول حاجة هي غادي تبدا. تزيد ال budget ديال ال ads شوية بشويه. هضرنا على هذا الموضوع في ال panel déjà، وكاين des plateformes اللي تقدر تزيد فيها بواحد يعني تسكيلي agressivement، كاين des plateformes اللي خصك تسكيلي غير بشويه، تمشي معاه شوية بشوية حتى يطلع ال budget. هنا مثلا شنو اللي كيدير فرق بين واحد كيسكيلي produit فيساع وخصك تسكيلي hard scaling و produit اللي هو تمشي بشوية عليك؟ هي ال compétition. ولكن انا ما نبغيكش تعمر راسك ديك الفكرة راه غيجيو غيزاحموني، خصني نزرب، خصني ندير، خصني ندير. انت كتصدق غادي في واحد ال scaling اللي غيقدر يطلع لك ال budget ويقلل لك ال profit، واهم حاجة في التالي راه هي شحال كتدخل لجيبك. Donc شنو اللي خدام مزيان؟ واش ندوبليكي les campagnes ولا نزيد في ال budget؟ غنقول لك ما هادي ما هادي. شنو l'avantage انا اللي كيجيني في انك كدوبليكي ال campagne؟ هو انك ما كتقيش ال campagne الاولى ولا كدوبليكي ال ad set، هو انك ما كتقيش ديك الاولى وكتخليها وكتبقى خدامه مزيان. هذا هو l'avantage اللي فيها. ولكن بزاف د المرات كيطلع عليك شوية ال cost ملي كتبدا دير duplicate، على عكس مثلا انك تانكريزي ال budget. هو الا مشيتي معاه بالعقل و bien sûr على حسب plateforme فاش راك خدام، غيقدر يبقى محافظ على ال cost وانت غادي شوية بشوية وال learning ديالو كيمشي مزيان. Donc الحاجة الثانية bien sûr scaling vertical و horizontal، بلا ما ندخلوا في هاد les détails. ديما حاول انك تشد des créatives. Les créatives هما testing شنو هي vertical وشنو هي horizontal؟ شنو هي horizontal؟ ياك مزيان. Donc هادو كيتالفوا لي ديما. Donc horizontal، نبداو horizontal. حاول انك horizontal بحال كنقولوا واحد خونا كيبني، scaling هو واحد خونا كيبني، كي يشري واحد البقعة ارضية كيبنيها وكيبيع دوك الديور، هذا هو انت. Donc هنا نفترضوا ان داك السيد مثلا قالوا له راه شوف هاد البلاصة اللي مثلا في المدينة ديالك راه ممكن تبني فيها غير R+2، ما غاديش تفوت R+2، غير جوج طبقات مثلا. Donc شرا واحد البقعه، بنى جوج طبقات، باعهم. شنو غيدير؟ يحبس؟ قالوا له ما خصكش تزيد تبني، يحبس. شنو خصو يدير؟ خصو يمشي يشري بقعة اخرى، يطلعها عاوتاني جوج طبقات، يبيع عاوتاني ارض اخرى. هذاك حتى انت نفس الحاجه. شنو كدير؟ Horizontal. شنو هي horizontal؟ هو البقعه. شنو هي البقعة بالنسبة لك؟ هي les créatives. كتشد واحد ال créative، كتبقى تزيد في ال budget ديال ديك ال campagne ولا ديك ال ad set شوية بشوية حتى كتوصلها لداك R plus شنو هو. Donc تما كتحبس، كدوز عاوتاني créative اخرى، كدوز créative اخرى. وهذا en général tout simplement هو scaling في الخارج. Donc ديما tester créatives اخرين باش ما نطولش عليكم اكثر، وديما tester plateformes اخرين. Donc باش نساليو هاد présentation، اللي انا بغيتك توصل ليه وبغيتك تشوف فيه هو ديما فكر كبير. ديما انت بادي، هي انت كتفكر دابا في ال cash flow مزيان، كتفكر انك دير واحد فلوس في جيبك، حاجة اللي هي زوينه، ولكن ديما فكر كبير. شنو هي فكر كبير؟ انت بادي دابا، انا عارفك يلاه بادي، ما تقول لي وانا نفكر مثلا في brand، شكون انا باش نفكر في brand؟ لا، خاصك تفكر فيها. حط بعدا الحاجة اللي خصك توصل ليها ولا واحد الجول اللي هو كبير وبدا الخدمة عليه. يقدر ما تيسرش الامور، ولكن ديما كتكون كتشوف راه عندك داير واحد الهدف. هذا الهدف هذا راه يقدر في الطريق انت مازال ما مستعدش، ولكن الظروف غتحطك في الطريق لذاك الهدف. مثلا بزاف ديال المرات كنشوف الدراري كيلقاو وين ال product واعر، كيخدموا عليه، كيمشي لهم مزيان، ولكن هو في التالي شنو كيدير؟ غير كيخرج من واحد ال data وكيزيد. عاد من بعد كيجي شي واحد وكيبرانديه وكيخرج منه شي شركة اللي كبيره. وهكا انا بغيتك تفكر. راه باش الى هضرنا قضية profit، انا كيبان لي انه تقدر تطلع واحد ال brand ولا واحد الشركة وتفالوا مثلا بواحد الثمن اللي هو كبير ودير لنا واحد ال profit اللي هو كبير، اكثر ما انك تبقى تطلع produit بيع، طلع produit بيع، طلع produit بيع. مزيان، هذيك صراحة هي احسن طريقه باش دير الكاش، ولكن ديما دير في بالك واحد النهار نقدر نولدي شي حاجه، شي business على حقه وطريقه. نقدر واحد النهار نمشي انا لديك الدولة ولا نمشي لديك البلاصة ونخدم تما ونشد داك ال produit وندير شي حاجة ديالي، ندير له شي لمسه ديالي، تولي عنده واحد ال brand، يولي عنده واحد الناس كيتيقوا فيه، يولي واحد الناس كيشريو. خاصة ال winning products، ال winning products راه عندهم potentiel كبير. علاش؟ لان déjà كيعطيك واحد ال push، déjà من الاول انت كدير منه profit. Donc هنا شنو خصك دير؟ اول حاجة هي ديما حاول انك تكاستميزي داك ال produit. انت شوف مثلا شنو كيبان لك في ذاك ال produit، الحوايج اللي زوينة فيه، الحوايج اللي ما فيهش هي هذيك. تقدر ديما دير في بالك، خلي هاد الافكار، راه ممكن داك ال produit تبدلو، تزيد فيه شي حاجه، تنقص فيه شي حاجه. راه الشناوه راه كيديروا شي حوايج ما طيحلكش على البال، راه يقدروا يصنعوا لك اي حاجة تجيك في البال. donc ديما خلي هاد القضية open-ended. يقدر produit مثلا كتخدم عليه بواحد الطريقه، يقدروا يزيدوك فيه شي option، يقدروا يحيدوك منه شي option. donc شوف الا بان لك نتايا شي ما تزيد ولا تنقص، قلب كيفاش دير وغادي تقدر دير هاد الحاجه. ولا درتي ديك الحاجه، عارف انه تقدر توصل لهادشي اللي هضرنا عليه، انك تبويدي واحد ال compagnie على داك ال produit اللي يكون كبير. donc ثاني حاجه، ديما سمع ال customers ديالك، لانه هما اللي غادي يعطوك المشاكل وغادي يعطوك ال ideas على كيفاش تخدم على ال produit ولا كيفاش vraiment تزيد تامبروفي. الحاجة الثالثة هي حاول انك ديما تقلب على offers. يعني انت كتخدم على داك ال produit كتخدم عليه، فكر هذا ال produit هذا شنو ممكن نزيد معاه، شنو ممكن ابسيلي معاه، شنو ممكن نعطيك offer اللي غادي نفوت بها ال competitors. وهذه حتى هي راه غير تقدر غير تجمع produit produit، وليتي صانع واحد ال produit اخر ديالك، انت غير جمعتي جوج ديال les produits. donc ديما حاول انك تفكر في ال packaging. فاش يكون واحد ال produit كي غادي مزيان وزعما ما نعرف بان لك فيه potentiel انه تقدر تبرانديه، فكر اول حاجة دير واحد packaging مزيان، بدل له السميه، دير له شي سميه اخرى، باش هكا هذه كتخليك ما حتى الا بغى مثلا داك ال client شاف داك ال produit بغى يمشي ياخذو من بلاصة اخرى ما تيلقاهش، حيت هو كيقلب عليه بالسميه ديالك وانت ديك السمية عندك غير انت. donc هذه حتى هي غتعطيك واحد l'avantage. حاول ديما انك تجمع داك ال data ديال دوك الناس، تخليهم عندك somehow، تبقى en communication معاهم، يا اما واتساب، يا اما كما déjà هضر لكم هنا سعد بن، يا اما غادي تشوف دير واحد ال community، يا اما الايميل، باي طريقه. كل ما حاولتي تحافظ على ديك الناس اللي شراو عندك، كل ما راك غادي في واحد الطريق اللي لا ربما تقدر تبويدي شي حاجة كبيرة من بعد. donc حاول من بعد الا خدم لك ال produit ومشيتي فيه مزيان، لان شفت دابا شي دراري راه دايرين اكثر من مليون دولار في ذاك ال produit ومازال خدام كما بدا في الاول. هنا حاول انك تفكر دير شي امور ديالك، مثلا creatives ديالك، UGC ديالك، خدم الناس، خليهم يصوروا. كاين des influenceurs، كاين des ambassadeurs اللي تقدر تخدمهم يهضروا على ذاك ال produit ديالك، وهذاك ال creative او ال ads ديالك غتخدم بهم بوحدك، حتى هذه تقدر تعطيك واحد ال push لديك الطريق اللي باغي تمشي فيها. donc ما تسدش على راسك البيبان، حاول تفكر تخلي ال produit ديالك يتباع على شكل affiliate، انت تحطو في ال affiliate، لان هذه الناس ما تتفكرش في هذه القضية هذه. produit راه يقدر الا درتي داكشي اللي قلنا عليه قبل، بدلتي فيه شويه، غيرتي فيه، زدتي فيه شي idea، بدلتي شي حاجه، تقدر انت من بعد تولي تعطيه للناس اخرين اللي غادي يبيعوه وتولي كدير فيه ال affiliate. واخيرا حاول انك ديما دير محاوله. عندك produit خدام خدام، دير محاوله، قول انا نحاول نبرانديه. bien sûr ال branding راه علم اخر، راه بحر كبير، راه ماشي غير هو هادشي اللي قلت ال packaging ولا كذا، ماشي هو هادشي بتاتا. هو واحد الثقة ديال ال customer اللي غيجي يشري عندك الى اخره. ولكن ديما حاول دير محاولات. دابا كيدوزو بيديكم winning products، ما تسمحش فيه غير هكاك. ما تقولش هذا صافي درت منه واحد 30 مليون ربح، صافي قلب الدور، زيد قلبوا على واحد اخر. ديما دير محاولة انك ذاك ال produit تنجحو، عاود عاوتاني ال produit الثاني، ما نجحتيش الاول، الثاني، الثالث، الرابع، الخامس، واحد النهار تقدر تشد لك في شي واحد. donc قبل ما نساليو، اخر نصائح ديالي ليك هي عمرك تحبس ال testing. تكون خدام على produit خدام لك مخير، غادي امورك مزيان، ما تحبسش ال testing ولو نهار، و product research ما تحبسهاش. هذا اكبر غلط كيطيحوا فيه الدراري. يعني هو عنده produit، هو غادي مزيان، صافي داك ال testing ولا داك يعني واحد شنو كنسميو واحد ال habit اللي كان غادي عليهم في الخدمة ديالو، كل نهار كان كيدير product research، قاد هادي قاد هادي، حبسها. شنو ولا مركز على دوك les produits اللي ما عمرك تحبس ال testing. نهار تحبس ال testing، نهار ما غاتبقاش عارف شنو طاري في السوق. نهار ما تعرف شنو طاري في السوق، نهار غادي يبدا يفوتك ال train وانت ما حاسش. الحاجة الثانيه، ديما دير في بالك ان دوك الفلوس اللي كيجيو من ال e-commerce ماشي ديالك. هذوك الفلوس راه ضربتي عليهم تماره، خدمتي عليهم، ما خصكش تشدهم وتسبانديهم. ما تقدر دير راسك واحد pourcentage صغير تعيش به كذا الى اخره، ولكن دوك الفلوس ماشي ديالك. ديما فكر تانفيستيهم مرة اخرى، لان لو قلتي هذوك الفلوس ديالك مشيتي وإلا بديتي كتاكل من الفلوس ديال ال business. حتى هي مشيتي. ديما حاول انك تخلي داك الجوع ديالك للمعلومه، ديك الحاجة ديالك للمعلومه. ديما حاول انك تطور راسك، ما عمرك صافي. بزاف ديال الدراري كيلقاو un product، كيبدا يخدم عليه، يخدم له مزيان، صافي كيحسب له راه وصل، صافي سالات عنده الحفله. ديما طور راسك، ديما قرا، راه كل ما كتزيد تطور راسك كل ما كيتحلوا لك بيبان اخرين. وداكشي اللي خدام لك دابا ماشي بالضرورة غيخدم لك غدا، غدا راه غادي يوقعوا update. حاجة اخرى، عمرك ت hésiter انك ت investir في ال business ديالك. ما شوف تقريبا في ال business ما خدامش. اولا team، ما شوف team ديما عطيك، حيت في الويب عندك واحد ال ROI اللي كبير، عندك واحد ال retour sur investissement اللي كبير. راه فاش كنشوف مثلا شي واحد كيخدم ناس وتبارك الله كيدير des chiffres مثلا خياليين وتيخدمهم بثمن اللي هو قليل، هي هذوك الله يحسن العوان، خاصة في بلادنا الله يحسن العوان، بلاد ما يخدم معاك شحال ما فرضتي عليه، المهم هو راه لقى خدمه. ولكن تما تعرض ليا عاوتاني معلم، هو هذا مشى كيخدم عليها في الدوره، هو مشى كيدير، هو مشى كيدير، وكتجي كتشكي. علاش؟ كيفاش؟ تهلا في الناس وراه غتمشي الامور مزيان. Investir في ال tools، spy tools، اي حاجة investir فيها، خاصة لو كنتي، ما كنقولش يلاه بادي، كنقول دابا هنا لقيتي هو غادي الامور مزيان، investir، investir في هادشي هذا، tools، spy tools، هادشي راه غيسهلوا عليك الطريق بزاف. راه تلقى تقدر ت investir في spy tool ما شحال تعطيك غير créative وحده، وخلصات الثمن ديالها عام واكثر من عام، عطاتك غير créative وحده مزيانه. Donc investir في les créatives كما قلنا، صور المسائل ديالك. وال account، ال account خاصة كتقدر تسمع مثلا agency ad account ولا شي account في شكل، ولكن غالي. الا خدم لك راه غير نهار يقدر يعوض لك داكشي ديال الثمن ديالو ديال شهر ولا ما عرفت شحال راه عوض لك. Donc ما عمرك تخاف ولا ت hésiter انك تسول ولا تطلب المساعده، لان في هذا ال domaine ديالنا ما يمكنش انت تدوز من كلشي، ما يمكنش انت زعما واعر غدوز من كاع المشاكل وغتحلهم من راسك. ال domaine واقف على انك ت partager وتاخذ. ال domaine راه مشيتي تحاول دوز كلشي راسك، غادي خصك واحد 300 عام، 400 عام باش توصل لواحد الحاجة اللي وصل لها بنادم اخر في شي سنين قليله. علاش؟ لان كيسمع وكيسول، كيقلب على المساعده. دابا مثلا نفترضوا هادشي دابا اللي partageاو معكم les speakers هنا، واش كتظن وصلوا ليه راسهم؟ كتظن انهم مشاو كيتقاتلوا كيقلبوا؟ لا، كيلقى مشكل كيمشي كيسول، كيقلب، كيحاول بعدا bien sûr اول حاجة عاد سول. وهادشي علاش مزيان انكم هنايا تجلسوا تاخذوا contact، لان من بعد ملي غتبغي تسول خصك تعرف شكون تسول وفين تلقى هذا اللي غتسول، هما الدراري اللي معكم هنا. Donc حاجة اخرى، une fois تواجه شي مشكل ما عمرك تقلب. كما شفتوا l'expérience ديالي، راه كان من اكثر الحوايج اللي كانوا كيخليوني ننقز من حاجة لحاجة هو كنت كنواجه شي مشكل. فين ما كنواجه شي حاجة بحال هكا صعيب، شنو كندير؟ كنقز، كتبان لي طريق اخرى كنقز. وهذه ما بغيتش حتى انت ديرها. ديما شفتي مشكل واجهه. ملي كتواجه داك المشكل وكتحل داك المشكل تما كتلقى الفلوس. الفلوس كاينه مورا المشاكل، خاصة في الويب. حتى اخر حاجة هي ديما كون créatif في الخدمة ديالك، حاول ديما تزيد شي حاجه، تزيد واحد ال touch ديالك، واحد ال niveau مزيان. اما فاش تكون يلاه بادي، لا ما دير دوك الابداعات ديال العافية في ما نعرف ال title وداك، فهمتي، داك الشيء نساه. Mais ملي توصل واحد ال niveau مزيان، فهمتي، ضبطتي الامور، تما تقدر تولي شوية مبدع، تزيد شي حاجة من راسك، تبدا شوية tester. ما عمرك تبدا، بديتي copier-coller وخدمات، ما تكملش copier-coller، صافي فهمتي ال game كي دايره، بدا تبدع وبدا دير شي حوايج اللي هي ديالك. كابونكا. كاين des questions؟ كلشي ناضي؟ عييتو؟ سير سير، سول سول. السلام عليكم انس. وعليكم السلام ورحمة الله. انس تواضع، شكرا لك بزاف، شكرا بزاف. شكرا لكم نتوما. خويا، اش نقول لك، جاوبت على كامل الاسئلة اللي كانوا في راسي، جاوبتهم كامل واحد واحد. هو الا لقيت شي créative خدامه، وراه déjà راه كنت في شي live ما بقيتش عاقل، ولكن واش نخليها شاعله ونقص لها ال budget؟ ولا نغير لها التاريخ؟ نغير لها التاريخ ديالها ونخليها مكمله. الا ممكن تعاود وقرب شوية الميكرو باش تسمع مزيان. الا تيستيت شي créative ولقيتها خدامه، واش نخليها خدامه ونقص لها ال budget، ولا نخليها نفس ال budget اللي فيها وندير لمدة طويلة زعما على ما يجيني ال stock؟ هادشي كتهضر bien sûr في ال testing، ياك؟ بالنسبة لل testing، انا صراحة كنصح انه تطفي ال campagne حتى يجيك stock وشعل ال campagne، لان اصلا هذاك le changement اللي غادي دير ديال ال budget تقريبا plus ou moins نفس ال changement اللي غادي دير تطفي وغادي تشعل. ماشي زعما الا حطيتي لها دولار وبقات مثلا دولار في النهار غادي تبقى مثلا مزيان، ماشي شي changement كبير d'après l'expérience ديالي. الا درتي داك ال test اللي قلنا. علاش انا كنعاود نكري مثلا campagne اخرى من جديد؟ كانت تكون campagne الاولى خدامه وكنعاود ندير campagne اخرى وكنطلع على ال budget غير باش نتيستي هاد الامور، باش تشوف vraiment واش داك ال produit يعني stable ولا غير زهر انه عطاني ديك ال résultat في الاول. donc انا صراحة كنطفيهم حتى كيوصل stock عاد كنعاود نطلع. وما دابا كيعنيش الطريقة الاخرى ما خداماش، تقدر تجرب. هذه غير وجهه نظر. الله. شي سؤال اخر الشباب؟ اولا شكرا على ال presentation. مرحبا. بس عندي سؤال بخصوص ال branding، ايه ال criteria اللي اول ما بتشوفها او انك بتشوفها في المنتج بتحوله ل brand؟ صراحة انا ما عمري ولدت شي brand باش نكون معاك صريح، لكن انا d'après l'expérience ديالي غنقدر نقول لك يعني شنو الحوايج اللي كتخلي مثلا الا شفتيها في ال produit راه عنده potentiel انه دير تبويل على واحد ال brand. اولا هما ال customers كيكونوا فرحانين بداك ال produit، وهذه هي اهم حاجه، لان هذه هي شنو هي اصلا واحد ال brand؟ هي واحد الحاجة اللي كتباع بلا من بعد انت ما تبقى تطلق ال ads، يعني غادي تطلق ال ads، produit غيخدم. هاد القضية دي باش كتكون هو ان اصلا ال produit كيكون بايع، ما نقولوش بايع راسو، وانما يعني كيدير واحد الحاجة اللي هي مزيانه. ما يمكنش produit اللي انت كتبيعو غير حيتاش ال ads ديالو مزيان، ولكن ال résultat ما كيعطي résultat، l'effet ما كيعطي effet، ال packaging ما منوش، غادي يعاود وغتبويلدي على واحد ال brand. هذه ما كتبانليش، انا ما كنشوفش هذه القضيه. كنشوفها في واحد ال produit اللي هو يقدر انا نستعملو ونمشي نريكومونديه لواحد اخر. الا وصل produit فيه مثلا هذه القضيه، عرف انه possible انك تبراندي. الحاجة الثانية هو الا انت شفتي انك تقدر تزيد عليه شي حاجة ويولي unique، يولي ديالك. مثلا واحد ال produit كيدير واحد الخدمة X، مثلا داك ستيلو اللي خديته تقدر مثلا ما كانش مثلا فيه الطوز، زدتي فيه انت داك الطو. هو كان مثلا غير spinner، انت فكرت ديك spinner راه نزيد فيه مثلا ستيلو ونزيد فيه مثلا الضو من هنا ونزيد فيه شي حاجة هنا، ولا واحد ال produit اللي هو ديالك unique وكيتباع تقدر تبرانديه، فهمتي؟ donc الا شفتي ان ال produit يقدر يوصل لواحد ال niveau ديال انه يتباع بلا ما تطلق له ال ads، والناس يا اما يعاودوا يجيو يشريو يا اما يريكومونديو ناس اخرين، غير بدا عليه الخدمه، راه هذاك عنده vraiment potentiel انه تولي عليه واحد ال brand. ثاني سؤال بخصوص ال native ads، ايه شكل ال funnel اللي بتشتغل بيها؟ هل بتحوله مثلا على advertorial ولا simple landing page، ولا ايه شكل ال funnel اللي بتشتغل فيها مع ال native ads؟ شخصيا ما عنديش واحد تجربه كبيرة في ال native ads، كنركز على تيك توك، سناب شات، جوجل وفيسبوك. اللي غادي ننصحك انا صراحة في ال native، d'après واحد المعلومات اللي جمعت من هنا ومن لهيه، هو حاول ان ال native ads يعني تشوف produit بعدا déjà خدام لك في les plateformes اخرين، غادي مزيان، كيجيب لك واحد ال résultat اللي هي زوينه، وغادي تسكيليه. هو ماشي شي scaling، حسب ما شفت عند شي ناس اخرين، غادي تقدر تخدم عليه بال native، غادي يجيب لك واحد ال résultat اللي غادي تكون stable وغتمشي فيها مزيان. كيفاش؟ فاش؟ شخصيا شفت résultat زوينة في جبنه، plateformes اخرين I don't know. والسؤال اللي سولتيني عليه بالضبط راه ما عرفتش الجواب ديالو exactement، اين شكل غتخدم عليه في ال ads. شكرا. مرحبا. السلام عليكم. عليكم السلام. شكرا بزاف على المعلومات. مرحبا، الف مرحبا. معنا. مرحبا. شنو اللي بغيت غير نسولك واحد المسألة technique. فاش كان مثلا كنوقفوا الحمله، ملي كنبغيو نوقفوا الحمله، واش فاش كنديرو désactiver الحملة احسن من اننا نمشيو نديرو لها fin date؟ السؤال هو علاش غادي نوقفوها، لكن هنا فين هو اللي كيخلي واش هذه احسن من هذه؟ راه bien sûr كل plateforme مختلفة على اخرى. فيسبوك مختلف. انا en général انا راه حاولت انني نتبازا على فيسبوك لانه هو فيسبوك. تيبان لي انك غير تطفيها مزيان، désactiver ها مزيان، عادي، غتعاود تخدمها، غتقدر تعاود تخدم. ماشي هادشي راه كيما قلت لكم déjà، فيسبوك ولا كذا ما عندوش ال logique، ماشي ديما هادي احسن من هادي ولا هادي احسن من هادي. بعض المرات كتجي حاجة كتخدم وواحد حاجة اخرى ما كتخدمش، لان باش نتفاهموا على ال ads en général، اي اكسيون كديرها كيدخلوا فيها بزاف ديال les paramètres، vraiment بزاف ديال les paramètres كيقدروا يخدموا ان هاد القضية خدمات وهاد القضية ما خدماتش. وبعض المرات واخا تعيا ما ت logiquer ما غاديش تعطي واحد raisonnement exact، غير بالتجربة كنطفيو. بصراحة جربتهم بجوج وتلقى بان دير لها fin date احسن من انك كنبغي نرجعها كنعاود عاوتاني نزيد لها fin date، يعني مزيان. بعيد. مزيان. فهمتيني، حيت فاش كت désactiver بحال قلتي كيتخربق ليها ديك الساعة ال warning ديال البيكسل، فهمتيني، كيتخربق بحال كيقدر يعاود ديك ال learning من جديد. فهمتك مزيان، كمل كمل بالحاجة اللي خدمات. ملي كدير لها fin date، فهمتيني، بحال قلتي كتبقى stable، une fois كتعاود لها عاوتاني واحد ال date وحده اخرى، فهمتيني، كتكمل لك، يعني كت activer وكتكمل لك على نفس داكشي باش كانت. مزيان، اللهم يسر. اللهم يسر بزاف. شي سؤال الشباب؟ اي داكشي واضح. شكرا جزيلا خويا انس، مرحبا ديالك وال partage ديالك المعلومة على الشباب الرائع اللي جانا من بلاد بعيدة اللي تجمع معنا هنا على قبل المعلومه. كنشكركم بزاف انت و les speakers كاملين اللي دازوا وعلى هادشي اللي كديروا على قبلهم وعلى ال value اللي كتعطيوهم باش حتى هما يزيدوا في ال business ديالهم. كنتمناو لهم كاع التوفيق وشكرا جزيلا لك اخويا انس، والله يكبر بك على الحضور ديالك. النقطة اللي كاينه دابا الشباب، واش بغيتو تمشيو تغداو وتجيو بالزربه عاد يكون معنا خويا يحيى ولا بغيتو؟ شباب، احنا سالينا اخيرا présentation. عيش والله تعيش. هما الشباب غاديين باش يتغداو. mission سالات. والله الا كتعيا صح، كتفكر الف تفكير. واش البطل، كي كانت présentation؟ Perfecto حبيبي. داكشي هو تبارك الله هذاك؟ عليك والله تشوف. الملخص المفيد اخي، même pas شحال تقريبا؟ شي ساعتين ولا ساعة. هذيك جاتني طويله، انت جاتك غير صح. والله الا حسيت بالساعه، داكشي compressé. الله. والله انت جاتني طويلة اخويا، كنهضر حتى شحال. هذاك الشيء نيت. واش عزيز، كي جاتك présentation؟ كي جاتك présentation؟